ما تزال تلك النصوص التي ينتجها الذكاء الصناعي حتى اليوم تفتقر في كثير من الأحيان إلى شيء جوهري، الشعور، فهي لا تحسن الإصغاء إلى السياق الخفي، ولا تلتقط الإشارات الدقيقة الكامنة بين الكلمات. وهنا يبرز دور المترجم الحقيقي، لا بوصفه ناقلا للنص، بل مؤلن للمعنى، وصانعا للوعي، وحارسا للهوية الثقافية. وفي هذا السياق يمكن القول أن التكنولوجيا حتى اليوم لم تستطع أن تكون بديلا كاملا عن الإنسان، بل لا تزال تحتاج إلى من يطعمها بالحس ويضبط إيقاعها بالقيم ويعيد توجيهها نحو الغايات النبيلة. إن التساؤل الذي يلح علينا اليوم ولا يمكننا تجاهله: هل سيظل المترجم شريكا في هذا العصر الرقمي؟ أم أن الذكاء الاصطناعي سيمضي قدما لينتزع الدور كاملا؟ هل نستطيع أن نطور الذكاء الاصطناعي ليدرك السياق ويتنبأ بالمقاصد؟ وهل بوسعنا أن نلقنه ما لا يقال بالكلمات بل يفهم بالنبرة ويرتجل بالبديهة؟ إنه سؤال المستقبل، بل سؤال المصير، سؤال لا توجد له إجابات جاهزة، لكنه بالتأكيد سؤال يجب أن يطرح ويجب أن يناقش، لأن مستقبل الترجمة ومستقبل الثقافة، بل مستقبل الإنسان في عصر الآلة، يتوقف على قدرتنا على تحقيق هذا التوازن الحرج بين التطوير والتوجيه، بين التقنية والضمير. وفي الختام أتقدم بأسمى آيات الشكر والتقدير لكل الباحثين والمختصين الذين لبوا دعوتنا للمشاركة في هذا المؤتمر، ولكل اللجان العلمية والتنظيمية التي بذلت جهدا وافرا في الإعداد لهذا المؤتمر الذي نرجو أن تثمر جلساته عن رؤى جديدة وتوصيات نافعة وتعاون أكاديمي ومهني مثمر، يرسخ مكانة الترجمة كجسر دائم للتواصل الإنساني وركيزة أساسية في صيانة التنوع الثقافي وتعزيز التفاهم بين الشعوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر سعادة مدير عام الأرشيف والمكتبة الوطنية على كلمته القيمة، وليتفضل مشكوراً الأستاذ حمد الحميري مدير إدارة البحوث والخدمات المعرفية بالأرشيف والمكتبة الوطنية. بسم الله الرحمن الرحيم. السادة والسيدات الحضور، يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا في الجلسة الافتتاحية لمؤتمر الأرشيف والمكتبة الوطنية الدولي الخامس. نحن نعيش اليوم لحظة محورية في ظل تطور هذا العلم، وهو علم الترجمة كمجال أكاديمي وممارسة مهنية، بعدما أصبح الذكاء الاصطناعي الذي كان يعد في الماضي أفقا بعيدا أو حتى خيالا علميا قوة محورية تعيد تشكيل طرائق الترجمة عبر اللغات المختلفة. إن ظهور هذه النماذج، وهي نماذج الترجمة الآلية المتقدمة وأنظمة معالجة اللغة الطبيعية، قد أسهمت في تحقيق إنجازات مذهلة في مجالات الترجمة واللغة والتكنولوجيا. ولكن في الوقت ذاته أفرزت التطورات الهائلة في تقنيات الذكاء الاصطناعي تحديات عديدة تستحق التأمل العميق والبحث العلمي المستمر. وفي سياق دراسات الترجمة تفرض علينا تقنيات الذكاء الاصطناعي أسئلة حاسمة، منها على سبيل المثال كيف نحافظ على دقة اللغة والحساسية الثقافية في النصوص المولدة آليا، وكذلك إلى أي مدى يمكن أن تعيد هذه التقنيات تعريف مفاهيم تقليدية تتعلق بدور المؤلف أو حتى دور المترجم، وما هو الدور أو المسؤولية الأخلاقية المرتبطة باستخدام الذكاء الاصطناعي في سياقات متعددة للغات.
إنما سبق الإشارة إليه ليست مجرد قضايا تقنية أو نظرية، بل هي أسئلة محورية ووجودية يجب أن تتعلق بمستقبل تخصص الترجمة، الذي نحن باعتبارنا صفوة مجتمع الباحثون في قطاع الترجمة نتأمل منكم ونطالب بالتفاعل مع هذه التطورات بقدر عالي من الجدية والمسؤولية، وهو ما نتوقعه من خلال مخرجات هذا المؤتمر الدولي الخامس على التوالي، والذي يشكل فرصة متميزة لتبادل الرؤى وصياغة المستقبل المشترك لهذه المهنة. أخيرا أجدد ترحيبي الحار بكم جميعا، وأشكركم على حضوركم ومساهمتكم القيمة في هذا المؤتمر الذي نأمل أن يكون حافلا وغنيا بالنقاش وفتح آفاق رحبة للمزيد من الفعاليات الأكاديمية الهادفة. شكرا جزيلا. نشكر الأستاذ حمد الحميري على ما جاء في كلمته، واسمحوا لنا أن ندعو رئيسة قسم الترجمة والنشر في الأرشيف والمكتبة الوطنية الأستاذة عائشة الظاهري، التي ستسلط الضوء على إنجازات المؤتمر الدولي للترجمة الذي نظمه الأرشيف والمكتبة الوطنية على مدار 5 أعوام، فلتتفضل مشكورة. سعادة عبد الله ماجد آل علي، مدير عام الأرشيف والمكتبة الوطنية، السيدات والسادة الحضور، الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتي مؤتمر الترجمة في نسخته الخامسة هذه استكمالا لمشروع ترجمات الذي أطلقه الأرشيف والمكتبة الوطنية في العام 2021، وإننا إذ نطلق هذه النسخة للمؤتمر يطيب لي أن أستعرض مع حضراتكم حصاد المؤتمر في دوراته الأربع وتحدياته الناجحة، حيث شهدت مؤتمرات الترجمة التي عقدت في الأرشيف والمكتبة الوطنية نمواً ملحوظاً في حجم المشاركات وعددها، مع الارتفاع المشهود لعدد المشاركين والحضور من مختلف دول العالم، مما يعكس الاهتمام المتزايد بالترجمة وتقدير دورها في ترسيخ مبادئ التفاهم وتعزيز قيم التواصل الثقافي. إلى جانب هذا النمو الكمي تحقق تطور نوعي ملحوظ في المحتوى، حيث شملت الأبحاث موضوعات مستقبلية متعددة تناولت أحدث التوجهات في مجال الترجمة وتقنياتها والابتكار في أدواتها، إضافة إلى طرح محاور تفاعلية ثرية حول تحديات الترجمة الأدبية والتقنية. ولا شك في أن هذا التطور يؤكد التزام المؤتمر برفع الحوار الأكاديمي وتشجيع المشاركات الحديثة في هذا المجال الحيوي. خلال السنوات الماضية المتتالية أطلق الأرشيف والمكتبة الوطنية 4 نسخ عالمية، جاء أولها تحت عنوان الترجمة في العصر الرقمي بين التقنيات الحديثة وتحديات النص التاريخي، عقد في يونيو 2021، وقد شهدت مراحل تنسيق هذا المؤتمر وتنظيمه تحدياً كبيراً نظراً لجائحة كورونا التي سادت العالم وشلت جميع أنشطته، إلا أن الأرشيف والمكتبة الوطنية دخل التحدي بثقة، مستنداً على الدعم المعنوي الكبير للقيادة الرشيدة وإيمانا بمقولة صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله ورعاه: لا تشلون هم. فتمكنا من تنفيذ المشروع وفي موعده بعقده افتراضياً. ونتيجة للنجاح الكبير للمؤتمر الأول، ارتفع عدد المشاركين في النسخة الثانية من المشروع، حيث بلغ عدد المشاركين 67 مشاركاً من مختلف دول العالم، وحمل عنوان الترجمة وحفظ ذاكرة الوطن: صورة الإمارات في الثقافات والآداب والتراث الفكري العالمي، عقد في مايو 2022 افتراضياً أيضاً نظراً لاستمرار قيود الجائحة. ويستمر النجاح بتنظيم النسخة الثالثة له في مارس 2023 تحت عنوان
الذكاء الاصطناعي بين الترجمة وإثراء المكتبات الوطنية، والذي عقد حضورياً في مقر الأرشيف والمكتبة الوطنية، وقد شهد إقبالاً متزايداً إذ بلغ عدد المشاركين بالحضور 33 متحدثاً إلى جانب 29 بحثاً مشاركاً، وبلغ عدد الحضور من الجمهور 361 شخصاً. وتحت عنوان نحو آفاق جديدة الترجمة وبناء مجتمعات المعرفة، نظمت النسخة الرابعة في أبريل 2024 حضورياً، ووضعت الظروف الجوية الاستثنائية تحدياً جديداً أمام إطلاقه هدد بتأجيله، حيث شهدت الأجواء عواصف شديدة وأمطاراً غزيرة غير مسبوقة، وبينما كان الجميع يعمل عن بعد بسبب الظروف الجوية القاسية، كان الأرشيف والمكتبة الوطنية يقوم بواجبه في تنظيم الفعالية في موعدها المحدد، ويستقبل ضيوفه المشاركين من خارج الدولة بنجاح، وهذا لم يكن لينجح لولا تضافر جميع الجهود. وأما بعد هذا السرد والرصد المختصر لمسيرة مشروع ترجمات، والتي تصدرتها نسخ مؤتمر الترجمة الأربع الناجحة بالإحصائيات والمخرجات التي جاءت في إصدارين عن كل مؤتمر للأبحاث المشاركة باللغتين العربية والإنجليزية، لا يسعني إلا أن أشيد بدعم وتوجيه سعادة الدكتور عبد الله ماجد آل علي مدير عام الأرشيف والمكتبة الوطنية، وأشكر جهود الأستاذ حمد الحميري مدير إدارة البحوث والخدمات المعرفية، والشكر موصول لفريق العمل في قسم الترجمة والنشر وجميع موظفي إدارات الأرشيف والمكتبة الوطنية. شكرا لكم. نشكر الأستاذة عائشة الظاهري على كلمتها، ويسرنا أن نرحب بالأستاذ الدكتور رضوان السيد من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية ليحدثنا عن الذكاء الاصطناعي والترجمة، متسائلا هل ينتهي دور المترجم أم يبدأ عصر جديد من التفاعل؟ فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. أود في بداية هذه الكلمة الاستشرافية أن أذكر حدثين يتعلقان بمنتجات الذكاء الاصطناعي. الحدث الأول تعرفونه لأنه نشر في وسائل الإعلام العالمية، فقد تبارى روائي فرنسي بارز مع روبوت يسير بالذكاء الاصطناعي في كتابة رواية بوليسية قصيرة 3000 كلمة، وعرضت الروايتان على لجنة تحكيم، فحكمت بتفوق إحدى المحاولتين، وهي تظنها من تأليف الروائي البارز، لكن تبين أنها من إنجاز الذكاء الاصطناعي. الحدث الآخر يتعلق بي شخصيا، فعلى سبيل المزاح الجدي وإثبات الجدوى يعني تحداني مدير الجامعة وأستاذ آخر أنه لا يمكن أن يعيش الإنسان بعد اليوم حتى مثلك إلا عن طريق يكتب ويقرأ إلا بالذكاء الاصطناعي. تعالي يا فلانة طلعي لنا أفكار رضوان السيد حول حل الأزمة اللبنانية، وأفكار رضوان السيد حول حاضر الدولة الوطنية ومستقبلها خلال 10 دقائق، 5 في المحاولة وخمسة في المحاولة الثانية. صار في عندنا تركيبين من 500 كلمة في المشكلتين، وأشهد أن المفردات والجمل عرفتها لي، لكن التركيب الذي تضمن تلخيصا واسعا لمقالات طوال 20 عاما كان أكثر إحكاما في البناء مما أذكره لنفسي. بحكم عملي أستاذا بالجامعات منذ 47 عاما،
صرت أواجه مثل سائر الزملاء صعوبات جمة في كشف مواد وأصول الأوراق التي يقدمها الطلاب. نحن نصر على ثقافة الكتاب والابتعاد عن الشرائح بقدر الإمكان في الصف وفي تقديم الجلسات النقاشية. أما في عشرات المحاولات التي تابعتها فأستطيع القول حتى الآن إنه في المقالات المكتوبة والكلمات الملقاة تبدو الأعمال التي استلبها الطلاب من الذكاء الاصطناعي أفضل من الكتابات التي اعتمد الطلاب فيها على المصادر والمراجع التي أعطيناهم إياها. إنما طبعا يستطيع الذين يعتمدون على المصادر والمراجع أن يقول نحن بذلنا جهدا أكبر من أولئك الذين يستطيعون أن يحصلوا على نفس المعلومات في عدة دقائق. أما إذا كان المطلوب ترجمة لصفحة من اللغة الإنجليزية فإن ترجمة الطالب أو الأستاذ تظل بشكل عام أفضل من ترجمة الذكاء الاصطناعي حسب التجربة فهما وصياغة. لكن هذه النتيجة الأولية لا يمكن الاطمئنان إليها، فقد تقدمت ترجمات الذكاء الاصطناعي خلال سنوات قليلة تقدما كبيرا، وتقديري أن عمل الذكاء الاصطناعي سيضاهي خلال مدة قصيرة وقد بدأ عمل المترجمين المحترفين إن لم يتقدم عليه. اقتنيت كتاب The War الحرب لبوب وودوارد الكاتب المشهور عند صدوره بالإنجليزية قبل عام ونصف، ثم قرأت ترجمتين له، إحداهما لأحد الزملاء وقد ترجمها تحت نظري فصل من الكتاب، والأخرى من إنجاز الذكاء الاصطناعي. ومرة أخرى أقول إن ترجمة الزميل كانت أفضل بوضوح، وهذه المرة في التركيب والمفردات معا. إنما إلى متى؟ لماذا كانت أفضل؟ هناك ضعف أساسي على الأقل عندنا في اللغة العربية، بمعنى لا يستطيع الذكاء الاصطناعي أن يعبر عن المجازات والاستعارات والمصطلحات الخاصة موجودة في كل اللغات، لكن في اللغات الأخرى وبالذات الإنجليزية عمل عليها أصحابها، وبالتالي صار الذكاء الاصطناعي بالموجهات صار يميز المجاز منه. بعد عندنا الذكاء الاصطناعي يعتمد على الفيلولوجيا، على المعنى الأصلي للكلمة، المعنى القاموسي للكلمة. وبعدين في الدراسات الأدبية والفنية والإبداعية نعم لا يستطيع أن يعكس المسائل المتعلقة بالعاطفة وبالانفعالات بطريقة ملائمة أو طريقة كافية. نحن معنيون في جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية وفي أعمالنا الخاصة الفكرية بالأعمال الفكرية والفلسفية والتاريخية والأدبية والسياسية والاجتماعية، مجالات 5 رئيسية. وتعرفون أن الترجمة إلى العربية ارتفعت أسهمها في العقدين الأخيرين. في العام 2022 ترجمت المؤسسات ودور النشر العربية زهاء 2000 كتاب في المجالات 5. ولأننا بجامعة محمد بن زايد نصدر مجلة في مراجعات الكتب اسمها قراءات في كتب جديدة، والكتب كتب إنجليزية جديدة صادرة قبل عام أو عامين. الكتب كتب إنجليزية جديدة ونطلع عليها بسرعة لنكلف زملاء مختصين بمراجعتها. فقد راجعت مع الزملاء خلال عامين 22 و 23 زهاء 100 كتاب نشرت في المجلة، صادر منها حتى الآن 8 أعداد. ترجماتها ما بين متوسط وجيد. إنما كيف نعرف إذا ما كان المترجمون المحترفون قد استعانوا من أجل السرعة بالذكاء الاصطناعي أم لم يستعينوا؟ كما قلت في وجوه النقص مسألة المجاز والاستعارات وكذا، وعملية صعبة.
ترجمت في حياتي العلمية خلال عدة عقود 11 كتابا في اختصاصي عن الإنجليزية والألمانية، لكن 3 منها عمدت بعض دور النشر رغم إشكاليات حقوق النشر لترجمتها من جديد بطريق السرقة، وأنا متأكد أنهم لم يستعينوا بترجماتي لها، يعني تأكدت من ذلك، يعني تعمدوا. لكن الترجمات للكتب ال3 مقبولة رغم ذلك، وإنجازات الذكاء الاصطناعي واضحة فيها. أما المترجمون الذين وضعت أسماءهم على أغلفة الكتب ال3 المسروقة فليسوا معروفين وليسوا في الغالب محترفين، يعني أسماء وهمية، والحقيقة الذكاء الاصطناعي وترجم الكتب ال3. وأنا طبعا معطي حقوق الترجمة لدور نشر اتصلوا فيها، قلت لهم لا أستطيع، لم تنتهي مدة العقد، ولأن الكتب كانت سيارة مترجموها بطريقة الذكاء الاصطناعي، وتجنبوا تقليدي أو السرقة مني حتى لا أشتكي عليهم، وأنا لم أشتكي. هذه عينة من تجارب مختلفة، لكنها كلها جرت معي أو كنت قريبا منها. والإخوة الذين عاهدوا إلي بإلقاء هذه الكلمة في الأرشيف الوطني وضعوا لها عنوان: هل ينتهي دور المترجم أم يبدأ عصر جديد؟ لا أعرف ماذا كان المقصود بالعصر الجديد، لكني سأخمن ذلك فيما بعد. إنما الذي أستطيع تمييزه أن 3 مجالات من ال5 التي ذكرتها، وهي الكتب الفكرية والتاريخية والسياسية، صارت ترجمات الذكاء الاصطناعي لها مقبولة، وبقيت قاصرة في الآداب والروايات والعلوم الاجتماعية والتربوية. في هذه الكتب يظل القصور التقني في أسماء الأماكن والمصطلحات والشخصيات والمسائل المجازية والتعبيرات الخاصة في اللغة التي لا تعبر عن الأبعاد الفيلولوجية للكلمة فقط، في حين يبقى القصور العام في المجالات الأخرى التي تتطلب أسلوبا خاصا وتخصصا لمعرفة المصطلحات كما قلت، أو مجاراة الإبداع الروائي. لكن يمكن التوفيق بأن يترجم الذكاء الاصطناعي الكتاب ثم تدفعه دار النشر إلى مختص لمراجعته، بحيث تزول بدائيات أو تخبيصات الذكاء الاصطناعي. وصحيح أن تلك الطريقة غير مضمونة، لكنها تقلل من الأخطاء والتفويتات كثيرا، وإن لم ينتهي الأمر عند هذا الحد، وكل ذلك بالتجربة. انتصار راب، اسم غريب ولكنها أستاذة أمريكية سوداء مشهورة، الآن هي إلى جانب واحد اسمه نيكولسون، هم أهم أساتذة الدراسات الإسلامية في الجامعات الأمريكية من الأمريكيين السود الأصليين. انتصار راب أستاذة في كلية القانون بجامعة هارفارد، وقد كتبت أطروحتها عن نظرية الشك لدى الفقهاء المسلمين. ولأن السيدة صديقتي فقد طلبت مني، وقد كنت أستاذا زائرا بهارفارد، مراجعة الترجمة المصنوعة بالذكاء الاصطناعي للكتاب، كتاب 500 صفحة، وكانت مقتنعة بجودتها. ولأن الكتاب ضخم فقد وجدت فيه أخطاء كثيرة لكنها صغيرة، ومنها على سبيل المثال حتى تضحكوا. يقول المترجمون في 30-40 مكان: أبو حنيفة وصديقاه أبو يوسف ومحمد. هذا الترجمات لماذا صديقاه؟ نحن عندنا في المصطلح الفقهي القديم نقول أبو حنيفة وصاحباه، الصاحب فريند فترجموا. نحن نقول لا يمكن إنه نقول إنه دول أصدقائه ودول تلاميذه، بس تلميذ عندنا في الكتب الفقهية يسمى صاحبا لأنه يدرس مدة طويلة. أبو حنيفة وصديقاه أبو يوسف ومحمد ابن الحسن الشيباني. والمصطلح أبو حنيفة وصاحباه، وهو التعبير القديم عن التلميذ. وقد غيرت، قرأت الكتاب لكنه كبير، وقد غيرت صديقاه 20 مرة، لكن فاتتني 5 مواضع بقي فيها صديقاه،
ليس عن أبي حنيفة فقط، بل أيضا عن الإمام مالك وصاحبه ابن القاسم. بقي فيها صديقاه في 5 أماكن، ولأن اسمي مذكور على الغلاف باعتباري مراجعا فقد مزح معي بعض الزملاء وسخروا وما يزالون يسخرون مني أنه أنت كذاب لم تراجع الكتاب. ولذلك ما عدت أقبل بسهولة مراجعة الترجمات لكتب الزملاء والأصدقاء، وصرت أفضل لمساعدتهم عندما يطلبون المساعدة كتابة مقدمة للترجمة بعد أن أكون قد قرأت الكتاب بلغتي الأصلية الإنجليزية أو الألمانية. لنبحث إذن المسألة من وجه آخر. عندنا يعني وجهة نظري أن الذكاء الاصطناعي سائر نحو التقدم إلى درجة التفوق، لكن تبقى هذه المسائل الفنية الخاصة التي تختص بها لغة من اللغات، تدخل في المجازات والاستعارات والتعابير الفنية والتعبير عن الإبداع، وهو مختلف من لغة إلى لغة. بالإنجليزية وبالفرنسية وإلى حد ما بالأسبانية والإيطالية اشتغلوا على هذا وعملوا موجهات، صارت الأخطاء قليلة حتى في المجازيات والاستعاريات. لنبحث المسألة من وجه آخر. الترجمة هي الفعل والجهد الذي لن ينتهي. ففي كل عام تترجم عشرات الآلاف من الكتب عن الإنجليزية إلى الأسبانية والإيطالية والألمانية في مجالات العلوم الإنسانية التي ذكرتها أو العكس. ولأن دور النشر الكبرى مقتدرة فإنها بعد المترجم المحترف تحيل الترجمة على لجنة علمية ومحكمين، وبعد ذلك على مراجعين لغويين ونحويين وبلاغيين وإبلاغيين، وهكذا ينظر في الكتاب المترجم 3 مرات على الأقل، وهو الأمر الذي لا تستطيعه معظم دور النشر العربية. مكلف. أنا لا أعرف إلا ناشرا واحدا في كل العالم العربي يراجعه 3 مرات، يراجع الكتب التي تترجمها داره 3 مرات، وتقعد متنية العملية التي يقوم بها. لا أعرف هذا الإنفاق كيف بعد ذلك يربح في الكتاب. يعني قد يقعد الكتاب 5 سنوات، لا أريد أن أذكر اسمه حتى لا يقال إنني أمدحه. للترجمة تاريخ غاية في القدم. الترجمة بالمعنيين، ترجمة تناص والتوسط بين حضارتين أو بين ثقافتين كما سأوضح فيما بعد، ونستطيع التأريخ لها منذ الزمن المحوري أي القرن 8 قبل الميلاد، وليس كما قال أحد الزملاء في البداية أي القرن 8 قبل الزمن المحوري حسب الفيلسوف الألماني كارل ياسبرس، بسميه الزمن المحوري. يقول وقتها تواصلت الحضارات وصارت كالأنابيب المستطرقة في الأفكار وفي الممارسات مثل الزراعة والمقتنيات الأساسية وكذا. ويبدو أن من أقدم اللغات العالمية عندنا للعلوم والمعارف كانت اللغة الآرامية التي كانت الترجمات عنها وإليها. حتى الآن نشهد في النصوص الفارسية القديمة موجودة بالفارسية وبالآرامية، كأنه الفرس كانوا يفهمون عن أنفسهم حتى إبان دولتهم الكبرى أيام دار الكبير يفهمون من طريق الآرامي. ويبدو أن من أخذ ثم في الزمن التاريخي صارت اللغة الإغريقية هي لغة المعارف طوال، وهي لغة المعارف ونقلها، فإلى اللاتينية أيام الرومان وما بعد. وعلى مدى 6 قرون صارت العربية هي لغة الثقافة والعلم في العالم تنقل منها. وعندما نسمي اللغة عالمية فمعنى ذلك أن الترجمات تجري منها وإليها. فالثقافة والعلوم مثل الأنابيب المستطرقة لا بد أن تتساوى أطرافها وسطوحها، فيجري التعبير باللغة العالمية دون أن تلغى اللغات المحلية أو السائدة في نواح في العالم، لكنها تصبح تابعة للغة العالمية الرئيسية باعتبار أنها اللغة الرئيسية التي تعرض المعارف الأكثر والأرجح في تلك الحقبة أو هذه الحقبة.
الترجمة بمختلف أشكالها اللسانية والكتابية والرمزية والإشارية تظل ضرورية للتواصل بين البشر، فتتقدم لغة الحضارة السائدة باعتبار ما تتضمنه من علوم ومعارف، ويجري النقل إليها ومنها، كما حدث مع العربية بين القرنين العاشر والسابع عشر، حيث كانت الترجمات تتم منها بتوسط العبرية واللاتينية. وفي القرن العشرين صارت اللغة الإنجليزية كما هو معروف هي اللغة العالمية السائدة، والتي تجري الترجمات منها وإليها. لم نتحدث بعد عن المترجمين. اشتهر المترجمون أو بعضهم مترجمون بمعنى مترجمي النصوص، ليس بالمعنى الثاني النقل الحضاري، التوسط بين حضارتين، حقبة النقل من اليونانية إلى السريانية والعربية، وحقبة النقل من العربية إلى اللاتينية. وفي القرن العشرين اشتهر بعض المترجمين من الإنجليزية وإليها، عندنا نحن العرب خاصة في النصوص الفلسفية التي تتطلب معرفة واسعة وفهما. يلحون علي لأنتهي، لذلك أريد أن أصل إلى الفقرة الأخيرة. وجهة نظري أنه ترجمة نص إلى نص ستنتهي مهنة المترجم حتى لو كان محترفا إذا كان فردا، لكن العلاقة بين الحضارات يحددها ليس المترجم بمعنى من نص إلى نص، بل الناقل والمتوسط، مثل البيروني الذي توسط بيننا وبين الحضارة الهندية، أو ابن المقفع بيننا وبين الحضارة الفارسية. الألمان الفرنسيون أثناء المقاومة للألمان في الحرب العالمية الثانية سجن منهم 7 8 10. تعرف ماذا فعلوا؟ قعدوا تعلموا الألمانية في السجن الألماني وترجموا الفلسفة الألمانية للفرنسية. هم الذين نشروا فلسفة الألمانية في مرحلة هايدغر وما بعد، ترجموها للفرنسية وانتشرت في العالم. ما كانت اللغة الألمانية، هؤلاء نقلة حضارة وليسوا مترجمين عاديين. هذا سيبقى. أما الترجمة وأما الكتاب الورقي فسيزولان. أنا السبعيني، هذه أظن آخر مراحل الكتاب الورقي وآخر مراحل المترجمين الأفراد، يعني بتمتد بعد 20-30 سنة ثم تنتهي أو لا يعود الاعتماد عليها، لا على الكتاب الورقي ولا على ترجمة نص إلى نص. يبقى الناقلون الحضاريون الذين قد لا يترجمون ولكنهم ينقلون المعرفة ويعرفونها بهذه اللغة أو تلك، يعرفون بها. كان ابن خلدون، أختم، ينهي فصول مقدمته الشهيرة بعبارات قدرية أو جبرية في اصطلاحات المتكلمين، أهمها وأكثرها تكرارا قوله تعالى: لله الأمر من قبل ومن بعد. بعد أن يقول سقطت تلك الدولة وقامت تلك الدولة وصار كذا في المرأة، يقول ولله الأمر من قبل، ينهي الفصل يقول ولله الأمر من قبل ومن بعد. في سورة الروم رقم 4 في القرآن، آية الأمر من قبل ومن بعد في أول سورة الروم. وتعرفون من هم الروم اليوم، إلى أين يتجه الاتجاه. الروم يعني الغربيين. الروم كانوا البيزنطيين في لغة القرآن، والآن هم الغربيون. لله الأمر ومن قبل ومن بعد. فالذي يبدو الآن الذين سيفرحون من بعدهم آلة تشات جي بي تي الغربيين، إنما بدون كتاب ولا مترجمين. يبقى الدراغومان هو ليس مترجما، هو ناقل للحضارة من طبعا بين اللغات، ولكنه قد لا يترجم. البيروني لم يترجم، ولكنه عرفنا حتى الآن مصدرنا للحضارة مصدر العالم للحضارة الهندية القديمة البيروني. بترجمون العربي للإنجليزي والألماني والفرنسي حتى يتعرفوا على الحضارة الهندية قبل القرن الثالث للميلاد، قبل القرن الثالث قبل الميلاد. ولذلك فهؤلاء سيبقون الناقلون الحضاريون والموصلون بين الحضارات. أما المترجمون الأفراد وأما الكتب الورقية فالتقديري واستشرافي أنها ستنتهي. لله الأمر من قبل والبعد،
وإنا لله وإنا إليه راجعون، وشكرا. نشكر الأستاذ الدكتور رضوان السيد على كلمته. وبما أن التكريم هو عرفان بالعطاء، فإننا ندعو إلى المنصة سعادة مدير عام الأرشيف والمكتبة الوطنية الدكتور عبد الله ماجد آل علي لتكريم ضيوف المؤتمر. وليتفضل كل من الدكتورة نجلاء النقبي نائب مدير جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية، الدكتورة مريم الكلباني مدير إدارة الدعم البحثي بجامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية، الدكتورة فاطمة الدهماني رئيس قسم التسامح والتعايش بجامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية، وتستلم عنها الدكتورة مريم الكلباني. الأستاذ الدكتور رضوان السيد عميد كلية الدراسات العليا والبحث العلمي بجامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية، الدكتور محمد الشيخ رئيس قسم الدكتوراه بجامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية، ويستلم عنه الدكتور فوزي الغزالي. الدكتورة موزة الكعبي من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية. الأستاذ الدكتور فوزي الغزالي عميد كلية الآداب واللغات بجامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية. الأستاذ الدكتور محمد أبو الفضل بدران من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية.
الدكتورة موزة الطنيجي، رئيس قسم الآداب واللغات والترجمة بجامعة الإمارات العربية المتحدة. Professor Paul Enz from United Arab Emirates University. Dr. Doris Hamburg from United Arab Emirates University. الدكتورة آمنة الأحبابي من جامعة الإمارات العربية المتحدة. الدكتورة غدير الكندي من جامعة الإمارات العربية المتحدة. نرجو من السادة والسيدات المكرمين أن يتفضلوا بالصعود إلى المسرح لالتقاط صورة جماعية. كل التهاني والتبريكات للسادة المكرمين، وباسمكم جميعا نشكر سعادة مدير عام الأرشيف والمكتبة الوطنية، والشكر موصول لضيوف المؤتمر الكرام. والآن ندعوكم لاستراحة قصيرة على أن تستأنف الجلسة العلمية الأولى في موعدها المحدد، فالرجاء من جميع الحضور التكرم بالالتزام بالعودة إلى القاعة في تمام الساعة 11:30. وشكرا.
Now we have a coffee break and we will come back at 11:30. Thank you. هذه بس اسمي هاني راشد. دكتورة أنيسة. تسلمي على المجهود الجميل ده، ما شاء الله. وعليكم السلام. هي بعتتها لي على الواتساب وانا من الواتساب بعتها على الايميل. فهي يمكن اسهل.
पहले वो लोग इधर से पास बाद में आखिर
نرحب بكم مجدداً. والآن نرحب بالأستاذ الدكتور فوزي الغزالي من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية لرئاسة الجلسة العلمية الأولى، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. His Excellency Dr. Abdullah Majid Al Ali, the Director General of the National Library and Archives, respected members of the conference and organizing committee, respected researchers, presenters, and audience. It's a great pleasure to participate in the 5th International Translation Conference entitled Translation in New Context in the Era of Artificial Intelligence, Technical Challenges and Future Aspirations, and organized by the National Library and Archives. We are sure that the conference marks a pivotal moment in the ongoing evolution of translation studies, bringing together scholars, practitioners, and innovators to explore the transformative role of AI in reshaping the practices and the possibilities of language translation in the current and future. Meanwhile, I would like to express my sincere gratitude and appreciation for the exemplary organization of the conference, made possible under the esteemed leadership of His Excellency Dr. Abdullah Majid Al Ali, the Director General of the National Library and Archives. His guidance, along with the tireless efforts of the conference committee, has ensured a platform that fosters a meaningful dialogue and scholarly exchange at the highest level. I also extend my heartfelt wishes for a successful and enriching experience to all researchers and presenters. For me, I am Professor Fawzi Al-Ghazali, the Dean of the College of Arts and Languages at Mohammed bin Zayed University for Humanities, and the Professor of Applied Linguistics. I have extensive interest in applied linguistics, translation, and the utilization of technological artifacts in facilitating AI-driven translation. In order to save time of my colleagues and also for their presentations, would like to start with the we have 5 papers presented in the first session, which will be dealing with diverse topics related to the integration of AI in translation, and also speaking about the pitfalls of the integration of AI in translation as well. We have Professor Anisa Dawoodi. We have also Professor Lawrence Warner. We have Professor Sadiq Johar. We have Professor Igor Maver. We have Professor Hanan Al-Jabri, which will present different themes and different topics about the same theme. Let's start with Professor Anisa Dawoodi from the University of Birmingham in the UK, which will be presenting about the statics of AI. And she proposed a very exciting question: how can AI translate the untranslatable? I think this will be very, very exciting topic. All of us would like to hear about whether AI can deal with something which can be untranslatable. Dr. Anisa, you are most welcome for 15 minutes, please. Yes. شكرا جزيلا. السيدات السادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا أبدأ بشكري وامتناني لهذه الاستضافة، وأتمنى أن أولا سامحوني أن المحاضرة ستكون بالإنجليزية. أنا الأستاذة أنيسة داودي، أستاذة الترجمة بجامعة برمنغهام. So I'm going to start. So is this display setting? Can you see that? Yes. So the title of my can I go back? Okay.
My talk is going to be about aesthetics and AI, and whether AI can help us translate the forms of aesthetics. As you can see, my title has the aesthetic side as well as the translation of what is untranslatable, what we can't really translate. So for that, I'm going to talk about two concepts. One, which is about misunderstanding, and another one of untranslatability. And after that, I'm going to talk about my project. It's an ongoing project that has been that I've been working on for 5 years. It's called the Protectorate of Silence. Then I chose to speak about silence and translation, or silence in translation. How can we possibly translate silence? And then I chose a case study of a novel that I've been working on called Hatab Sarajevo, or Sarajevo Firewood, and it's a novel that has been translated. After that, I'm going to give you an example of a chatbot that I created for the project to see whether it enables me to translate or not. Then concluding remarks. So, as I said, the two concepts, AI and aesthetics, and the second concept is also translatability versus untranslatability. When we talk about AI and aesthetics, or AI and literature, the heated debate is between two groups. The ones that said that that AI can achieve what we call human parity, i.e. that AI can achieve the human quality, and the other group that says that AI is always producing an artificial language and far from basically giving the human quality or human parity. So in both cases, as you know, the idea of misunderstanding is there. Even with human beings, as translators, we are always, as scholars or as translators, we're always talking about the misunderstandings, and we're always analyzing that. So I depart from the idea of misunderstanding. It's an idea, or it's the concept that Julian House, the translation scholar, has been working on, and she's dealt with that in different disciplines. So she takes misunderstanding as a positive point, a point of departure from which she analyzes texts and so on. So she gave a talk recently in February in Tunisia called Encounters, Voices of Intercultural Misunderstanding. So that was the idea that I also used to start off my talk. As I said, the second concept that I work with is untranslatability. And again, here there are two views for that. There is the view that says that everything is translatable and transferred from one language into another, but doomed, transferred from one language into another, and another one that says that translation is necessary but doomed to failure. Of course, the two groups, it's an ongoing, and it's usually related to comparative literature or word literature, and the debate is still an ongoing one. So I take the idea of, I started from the idea of Emily Apter. Emily Apter has a book called Against Word Literature on the Politics of Untranslatability, where she talks about these concepts and says that she bases her concept on the idea of rejecting the assumption that everything can be translated and exchanged or substituted into one accessible global idiom. So she just says that this is not acceptable. Her and Barbara Cassin and so on, they're referring to those moments. As translators, we all talk about those difficult moments where we are basically struggling with concepts and with an idea or with a word and so on. So she calls them, I open a quote, she says, those horny, frustrating moments of cultural dissonance and misunderstanding as the key translation and cross-cultural engagements. So for her, the problem faced by translators are a rich site for deeper inquiries.
Her example in her book, she talks about Abdel Fattah Kilito. I don't know if you've heard of Abdel Fattah Kilito, a brilliant scholar, a brilliant Moroccan scholar who has written a book, talking about himself when he dealt with his dialect, his Moroccan dialect, and then he transfers that or translates that when he goes to school and talks in standard modern Arabic. And then when he also talks about his idea of untranslatability of the Quran. His book has been translated into English, called Thou Shalt Not Speak My Language. So here, in my paper today, I'm going to talk about this concept of untranslatability, but in relation to silence. So silence for me is not the absence of words. It includes pauses, emotions, hesitations, suppression of voices, and so on. Julia Kristeva has theorized that silence, she says silence, not as a symptom of passivity, but as a place of resistance and transformation through a mode of silent production that inhibits speech and has the potential to disrupt the symbolic order. So basically, silence, again, silence, I say that silence is not a void or absence, but an active agent in the construction of meaning. Again, an area that I work on is the area of translation as translation and activism. For me, translation is not the transfer from one language into another or from one medium into another, but it is a form of resistance. So we have moved on. I think we have moved on from that very basic translation from one language into another. But silence, for example, I work on feminism, and I take a feminist translation as my way to talk about the topics that interest me and that to research the topic that interests me. So basically, as we usually do when we're given papers, we give like our research questions. Basically, they're the same one. To what extent do AI translation tools like ChatGPT tools, Google Translate, Gemini, and so on, achieve accuracy in translated literature? And again, how is how is silence translated, and can AI translate or achieve sensitiveness towards human feelings? These are the questions for this paper and also for the bigger project that I work on. My project, as I said, is Protectorate of Silence, and I work on the Algerian Civil War. It's a project that has been funded by the Liverhume, and I've been working on this for about 5 years. So I work on the translation of female voices, Algerian female voices, and I take their testimonies. In one of the workshops that I have organized, I put together writers who write in Arabic and in French, psychologists, academics, journalists, and so on, and artists, and I ask them to listen to the testimonies by these women survivors of the 1990s. And I asked them, and I said, can you translate their testimonies into the media you like, into the medium you like? So one of the outcomes of that workshop was this novel called Hatab Sarajevo, and Hatab Sarajevo has been shortlisted in the long list for Booker Prize and in the short list. It has also been translated into English by Professor Porstaki, called Sarajevo Firewood. So I took for this paper, I took a chapter called Samtun Yutawwiquni, and I took one of the exercises that I did. I took all the words in the whole of the novel. I took cases of silence, and I deal with them. But for this particular topic, for this particular presentation, I chose this particular chapter. So it's called, as I said, Samtun Yutawwiquni. So when I translated, uses Google Translate, it says, silence surrounds me. As you could see, it's very neutral and very passive. ChatGPT says,
silence envelops me. It's immersive, emotional. There's a little bit of emotion there. So يطوقني, the verb يطوقني in Arabic gives us, suggests like there is a burden, there is an emotional burden. So I thought, okay, how am I going to see which one is best? I used back translation. What I found for Google Translate, it says, in Arabic it says, صمت يحيط بي. And for ChatGPT, it says, صمت يغمرني. So now you could see that that ChatGPT is a sentence, and also is like it gives us that human sensation. Another form, as I said earlier, that another form of silence or silencing. I work on silence and silencing, and they are different words. السكوت والإسكات, الصمت, and I read a new word in Arabic in Tunisia, التصميت. I don't know whether in the Gulf they use that or not. So the closure, for example, when you say societal silence, the closure of a newspaper is a form of silencing journalists and silencing people who have a word to say to the word. In Algeria, I don't know if any of you know that journalists were targeted by the Islamists, and journalists were being killed in the thousands. So either in French or Francophone journalists or Arabophone journalists. So I'm going to just choose one section from the novel about the silencing of journalists. So the journalist Salim has interviewed one prominent or one opponent in Algeria, and the next day the novel. Okay. So عدم سحب الجريدة is the word that has been that I chose. So Paul Starkey uses banning the publication of the newspaper. ChatGPT, Google Translate says not to withdraw the newspaper without informing us of the reasons. ChatGPT says to contribute the newspaper without giving us any reason. So if we look here, I did another test to the example. I have compiled a chat bot, where a generative AI, where I feed the information, and not just from the internet, but I feed the information. I use PDFs and so on. So look at the analysis that the ChatGPT has given me. Like here, bureaucratic opacity. It kind of analyzed those the words. For example, deliberate erasure of dialect. When he says لم يصل إلى رئيس التحرير بل وجه إلى المطبعة. Unexplained authority, like they didn't know why it has closed. دون أن يعلمنا بالسبب. Denial of justification. So here it gave me a really good analysis of the novel. In fact, I found that if anything, we talk about ChatGPT as being like we use it with care. I found that it's even if we want to avoid the misunderstanding, then the chatbot is even a better way to get and to extract more accurate wording. So here, for example, bypassing the editors didn't reach the. It was passive for Paul Starkey. Again, Google Translate was also passive. ChatGPT was not delivered like, and it showed that there is an active exclusion. I think because there is. I have given so many examples. I've selected so many examples where there is, for example, the silencing through the voice suppression. And I give examples of what ChatGPT and what Google Translate have done. What I realized is that ChatGPT has given better results than Google Translate, and it's nearly accurate. And again, I realized that
that the fact that I have used this chatbot, it has increased my the accuracy, sorry, of the translations. I'm just going to, I could see that my friend is looking at me, so just one second. Concluding remarks. So the untranslatability of literature, again, we are talking about talking about, for example, struggling. I found that ChatGPT struggles to translate feelings of trauma. Try the unspoken words. For example, hesitation, it doesn't really recognize that. Omission, also, it kind of, sometimes if it doesn't understand something, it omits that. Again, I think what I'm going to my final words is about the program that we are very proud to I'm very proud to talk about. We have a program at the University of Birmingham, which is a PhD, practice-based PhD, where it's basically we ask the student to translate a book or to translate a piece of writing, and we ask them to write a commentary. Now, it's one of the most successful, probably, programs that we have at the moment, and we receive so many applications. And I think it's, if I'm not blowing my own trumpet, I think it's the only one in the UK for specifically for translation and translation from Arabic into English and vice versa. I realized that now we are training the students, training the translators to use AI so that they don't feel that they are cheating or they are producing something that's not allowed. So now we teach them how to use AI appropriately. And thank you very much. Thanks a lot, Dr. Anisa Dawoodi, for your kind presentation, which encouraged us to ask a number of questions related to the topic. But in order to save the time, I will keep my question till the end of the session. But we all agree that AI translation is still facing so many issues related to translating the implied meaning of the language in addition to its collocation, connotations, and also a number of implications. Thank you. We are here to welcome the second speaker, the second presenter for this today, Professor Lawrence Warner from King College London, UK, who will be presenting the translation of a literary work, translating Sir Gawain's and the Green Knight. I think we will also facing a very good presentation, which will also encourage us to ask a number of questions. Professor, you are most welcome. Yes, please. Thank you. No, it's at the top here. Okay. No, just maximize it. You need to maximize it. It's okay. No, edit first. Here first. Thank you very much. It's a real honor to be here. I'm very grateful to the National Archives and Library for hosting me. Can AI translate the untranslatable is what we've just been hearing about in a fascinating overview. I will here address a question that might seem like the opposite. What to do when the item to be translated seems transparent so that it has translated itself in effect,
And then it turns out not to be transparent, but no one has noticed. My case will be from a situation. It's an unusual situation because both the original and target languages are English. But the original is an unusually difficult dialect of Middle English, which is the form of English that resulted after the Norman conquest of England, when Old English, which was a purely Germanic language, was combined with French. And so we're in the 300 or 400 years after that, before modern English came into being. So we have a difficult dialect that is not the dialect from which modern English descends. That would be Chaucer's, who was hanging out in London. The Gawain poet does not seem to have been there. But this is a wonderful poem, which has been very popular in recent years. Some of you might have seen the film The Green Knight a couple of years ago, an A24 production. It's been translated or received great interest from such modern poets as Seamus Heaney and Ted Hughes. In this translation, I've got a picture of by Simon Armitage, was a really big success. He first translated it in 2007, and then did a revised translation in 2018 for inclusion when he was invited to include his translation in the Norton Anthology of English Literature, in which they wanted his translation to be a bit more accurate, as it were, and less poetic. He writes that and this is on this slide, over several months, line by line, verse by verse, fit by fit, that's basically chapter, and sometimes more agonizingly, word by word, I reconsidered some of the original decisions I'd made and some of the missteps I had taken, and eventually produced this revised edition. He was agonized over the level of the word, the single word. This seems appropriate. Another critic, not particularly interested in translation per se, has written that the reader who does not read the Gawain poet closely down to the individual word must miss important meaning. In the passage in question, which I show here, there's only one medieval manuscript of the poem, and I've transcribed the Middle English with a little bit of punctuation there. All is fun and games. It's wonderful. It's New Year's Day, which is the height of Christmas celebrations, and we're in King Arthur's court in Camelot, where Christmas festivities keep his courtiers occupied. That's about all they have to do, is to have parties. Noel neted onu, nevend forlofte, and sithen riche forth runnen to regia hondcelle. Jechad jeres jiftes on here, yelled him behond, debatted busily about the giftes. Laddies lached fullude, though they lost hadden, and he that one was not rothe, that well ye may trowe. I won't translate per se. I'll go over what's happening here. We first note that this is alliterative poetry, most lines having 4 main stressed syllables on either side of a pause, what's called a caesura in the line, and the first 3 of the 4 stressed syllables usually begin with the same sound. Alliterative long line poetry, this is called. As far as content, the passage opens with shouts of Noel. Today we think of that word as meaning Christmas, but actually it's a way of calling out that you celebrate Christmas. Hence the modern carol where they say Noel, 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 Noel over and over. That's them calling out in celebration. So first they call that out, they navened it, they nated anew, it's just ways of saying these rich folks yell this out. And then they had some sort of game that seems to involve kissing. That's why the ladies laughed if they lost, and he that won wasn't angry. Everyone's happy because they're giving kisses to each other, as well, it seems, as other gifts.
Our line is in bold here, and the only really unusual thing about it might be some of the spelling. That fourth word is though. That's a thorn. It's supposed to look like a thorn. It's a runic character that's just a th, and that word means those. Otherwise, it does seem to be quite straightforward. The translator of the widely read Penguin translation of the mid-20th century, Brian Stone, categorized this line among those that happened to contain words that have kept their meaning and thus translated themselves. Such a line, he writes, occurs in our passage where it is recorded of Arthur's nobles that after distributing largesse, they gave each other presents and debated busily about those gifts. Nothing could be easier for the modern reader to understand. Nothing I found harder to translate. So we're in a position instantly in which what's at stake is the translation of the poem at large, not this line or its words on their own terms. The passage of time means that once gifts, the modern word gifts, has been used for the previous line's word giftis, he can't use it another time in the next line. He says our modern English doesn't put up with that as well as in the Middle English. So what appears on its face, the quite straightforward line, debated busily about those gifts, goes through a number of transmutations that he walks us through. He says he began with the idea that they commented keenly on those contributions. But contributions are responses to a pulpit plea for funds. And as I had no other word, I had to think again. Next, he tried, earnestly argued about those offerings. But the tetchiness of argued, the kind of, it's not quite right, and they're a little bit poking each other, and it seems unpleasant. The tetchiness of argued was foreign to the good feeling of Arthur's lords and ladies. So he next tried, cheerfully chatted about those charities, ending up with an option that alters the syntax and offers only partial satisfaction. His final offering, his own final offering, is bustling and bantering about those offerings. So he's changed the syntax. It's now in present participles. He's done a number of things, but he's tried to remain true to the alliteration of the poem and worked through 4 or 5 options. For what it's worth, Simon Armitage opts for teasing with frivolous favors and forfeits. All of these seem rather far from what seems the quite straightforward original, debated busily about those gifts. We need to remember that all of these 6 or 7 I've just gone through, assume that that actual sense, debated busily about those gifts, is straightforward. This is a line that has translated itself so far as sense goes, even as so far as word for word goes. It's kind of a gift to the translator, you might think. So that what's left, what we call the translation, is actually kind of a rewriting of it into a poetic idiom. In fact, though, as far as I can tell, no one's really noticed, all editorial glosses and dictionary accounts of this line are very misleading. We don't yet know exactly what it says, and in a poem whose important meaning reveals itself only by reading closely down to the level of the word, this is a serious problem. The problem for any employment of this term in AI ought to be apparent. Data sets are only as good as their data. So the issue is our word, you can see the bottom of this, and they debated busily about those gifts. They quarreled, disputed. It's the only quotation representing that sense, that we call that a hapex legomenon. Already the alarm bell should be going off. The issue is that the word the phrase debated about didn't really exist in the Middle Ages. And we just assume it's like, oh, they talked about. Debated is a verb that takes a direct object. You don't debate about something, you debate it. About
actually in the Middle Ages in medieval English means around, here and there. I will confess that I originally thought, ooh, there's a problem with this line and we need another word, we need to rejig it, until I realized that my solution simply repeated the original problem. I added another preposition. So I do think I identified the problem, which is that this Middle English dictionary, which should be the core for any translation, is simply wrong about what the phrase means. I think what's going on is that they debated those gifts about, that is, round and round, up and down, something like that. They didn't debate about those gifts. And they did so busily. So we have a difference of sense in the term debate, but it's an entirely different sense from what pretty much everyone has been assuming. My basic theme is that garbage in, garbage out as far as AI goes and translation. You've got to have the right materials. And to sum up, I'll say that this kind of thing has happened a lot in the poem. The Green Knight, this is from ChatGPT. What color is the Green Knight? I put in. From a medieval poem, he is typically described as being entirely green. This includes his clothing, his skin, his horse, and so forth. Only in the last year, we've learned that his skin is not green. That's been a mistranslation, a misunderstanding. And the consequences are large, even with regard to the connection between medieval English culture and Islamic culture. There has been the idea that the Green Knight is related to the Islamic folk figure Al-Quda, the green one. That goes out the window if we don't get all the words right. Thank you very much. Thank you very much, Professor Warner, for this nice presentation, which shed light on the translation of the Sir Gawain and also the Green Knight. But probably me and also the audience would like to know whether the different versions of translations which are probably available in the market reflect that translators' interpretive stances and the of the author himself or not. So probably this can be also one idea which we might discuss at the end of the session. Let's go to the next presentation, which will be given by Professor Igor Meva from the University of Ljubljana, Slovenia, and he will be presenting about a very important question. He puts us between a choice whether a writer or an AI corrector. What do you think? Yeah, I think Professor Igor will answer this question in this presentation. Sir, the floor is yours. Thank you. So the title of my presentation is a writer or an AI corrector, in terms of discussing the futures or the future of literature. This is namely what some of the critics and also practitioners or writers ask themselves. What is actually the future of AI as in creating texts? I'm not talking about translation here, but creating. So today we can say generally there are two groups of people who are either in favor or against AI, from if you want, utopian to dystopian points of view. The Canadian literary icon Margaret Atwood, for example, in her speculative dystopian science and biofiction has coined the term, which is I think quite useful, which is utopia, and a kind of hybrid between utopia and dystopia, which can usefully be applied also to the current AI situation. So we have two sides to the coin, in fact. The fact remains that the ongoing rapid sophistication of AI in all fields may well, as some people say, result in opening the Pandora's box, but it may and will also probably become a sort of, a source of great progress and liberation, if you want, for humanity in terms of
for example, physical workloads. Not all jobs, however, shall be replaced by bots, and I'm referring particularly to the creative ones, not just formulaic jobs rearranging things, or in our case, texts. That is, spheres that are linked with interpersonal relations. Is a literary future writer to be reduced merely to a corrector of text generated by AI bots and large language models? And then, of course, the writer would just be a kind of mediator. Okay, this is, of course, a rhetorical question. So clearly, machine translation has, as I have already mentioned, become increasingly more sophisticated to date. And one thing has to remain our priority, that is, the human race has to remain fully in charge and should be able to edit the AI at all times, else problems may arise. There is an important distinction, of course, to be made from the start, namely the translation of non-literary, that is, non-artistic writings, where translation is and can be very useful, and of course it has to be checked and rechecked, but still. And on the other hand, the translation of literary and all kinds of creative texts. When it comes to literary translation, the utilitarian pragmatic approach does not hold anymore, because the final result of a literary translation is, or is expected to always be, an artistic, that is aesthetic, and in brackets also ethic, human pleasure derived from it, which the AI, as many would say, but maybe we'll see in the future, still cannot sufficiently imitate and emulate the original, since that it's basically what's doing is are the textual permutations. But of course, things are getting more and more sophisticated and are changing. So AI poetic generative abilities, what I'm interested in here, are restricted by algorithms which influence its creative output. Comparing the original literary works and the ones generated by AI based on our human input yields interesting results. The highlights of literary criticism, author's message, imagery, narratives, appear to be obligatory components in, for example, the poem's creative process, which is not the case with the original poem created by a human, who is driven by inspiration and not by merely mandatory algorithmic inputs the language model was able to access and pull and combine in a seemingly original way. This makes human-generated poetry, for example, more compelling to reflections and less trivial and explicit in terms of message and its execution. The obtained results of such analysis can be useful for conducting further research on the generative linguistic and creative abilities of AI, their development and improvement. However, as many writers and critics would say, in artificially, so AI-generated texts, one can feel a non-human algorithmic touch, since the AI language model tries to literally fulfill the input requirements. But can a human literary author become more creative in the process and actually, in inverted commas, learn from the AI language model? This is a question mark. Even those scholars who are very suspicious of AI language models and machine translation admit to the fact that they can give us ideas, or the AI results can give us ideas, various options to choose from. We would perhaps not have thought of. The final decision still stays with the human activator writer, let's call it so. Many artists see things by definition. Of course, I'm generalizing here, but by definition, artists see things and life in an unusual, different, extraordinary, maybe unexpected way, and this is what they try to capture in their art and make a system out of it. The indescribable, the unutterable, metaphorically, symbolically, and so on.
Can AI do the same? Remains to be seen. Major writers today, as you may know, also file lawsuits due to the infringement of copyright laws. The spread of generative AI has also led to many, I would say, lawsuits against the companies behind the AI generative tools that have been developed. The question forces itself upon us: can the role of the creative writer one day become reduced to that of the corrector or checker, as I have it in my title? There is already a plethora of online machine AI checkers, in inverted commas, but will humans instead of writers become reduced to really only to correctors? This was also one of the main topics at the Frankfurt Book Fair 2 years ago, and according to the director, Jürgen Boos, of the Frankfurt Book Fair, the biggest there were debates about this issue, and the literary industry, so he said at the introduction of one of such debates at this fair, there's this deep sense of insecurity, quote unquote, and artists are asking what happens to the author's intellectual property, who really owns, inverted commas, new content. How can it be integrated into various value chains? Both explains. The technology is already heavily impacting areas like translation, as we know, and is developing in scientific and legal publishing, but it remains marginal, relatively marginal, in literary creation for now. One writer, for example, at the fair, I'm not going to mention names, said that when it comes to writing novels, AI still lacks inspiration. AI's performance in fiction, quote unquote, another writer said, is not very good yet. Another quote, I don't see the time when we'll be entrusting the task of writing to AI completely, autonomously, another author said. On the other hand, another major author, German-speaking author in this case, said, quote, the potential is, however, great for using it collaboratively. So, as I said before, to get inspiration, to see the possible, interpretations and so on, but in the end, it is still the writer who decides and basically produces the text, the creative text, in the end. For romance novels, we might add, which rely usually on stereotypes, narrative models, and predictability, and are intended for mass production, AI indeed offers opportunities and even, quote unquote, a certain relief. The director jokes, for those who will no longer have to deal with this kind of content. Ultimately, of course, we can say it all seems to depend on the type of publication, so whether it's popular or more highbrow and so on. So just to bring me to the conclusion, there are a few useful lines of implementation and the AI learning process that has how it can improve and to be effectively humanized. For example, there's the question that has to be addressed, the why. The AI often doesn't know and does not ask itself why it does or why it produces a certain thing. What is the motive? Why the answers and so on. So this question of why is important. And then adaptability, of course, is important, and AI definitely does adapt. But of course, it should remain infused with a humanistic characteristic. Unpredictability is something very difficult to program, and it can strike back to the creator. And of course, unpredictability is very human
feature, I would say, and something the AI will emulate more difficultly, in a more difficult way. So finally, the dangers of more accomplished forms of AI chatbots also loom large and should be kept at bay. For example, of course, we know fake news, manipulation of masses are enabled through AI, deep fakes, etc., etc. But also the AI sometimes can produce just false information, and it can hallucinate, as it is said, and we call it, and so on. But with the progress made, the language models and other sophisticated AI apparatus, it seems reasonable to believe that it will eventually fact check against reality in real time. And this is one of the venues for the future. To just the final sentence, the AI futures, so many scientists and critics believe, will be very effective, and already is, and imminent in the medical sciences and also education. When it comes to literature, of course, we just have to wait and see. Okay, thank you very much. Thanks a lot, Professor Igor, for the exciting presentation. And I think all the audience will be interested to know more and more about this topic from the paper which will be published in the proceeding of the conference. Let's welcome our next speaker, Professor Hanan Al-Jabri from the University of Jordan, who will be presenting a paper about AI versus human, translating the cultural nuances in Najib Mahfouz, the Cairo trilogy. She is most welcome. Yes. Thank you, Professor Fawzi. Hello, everyone. Also, I'd like to start by thanking the organizing committee for letting us exchange ideas about the technological advances in the field of translation. I truly appreciate it. Now, my presentation, which I'm going to open. All right, so my presentation is actually about a paper I've been working on. It's about comparing the translations produced by AI systems such as ChatGPT with those produced by human translators, particularly in the field of literature. So I've been examining the translations made to the cultural nuances or the cultural aspects in Najib Mahfouz's The Cairo trilogy, which I'm sure you're all familiar with. I'll skip the abstract because we're going to talk in detail about what's in the abstract. So as you all know, of course, translating culturally specific expressions, especially between English and Arabic, is a complex task due to the religious, ideological, societal influences. Such expressions usually lack the direct equivalents available in other fields like the technical fields, which makes it hard to translate. And that's why translators need to be bicultural, not only bilinguals. So here, according to scholars like Baker, of course, effective translation demands insight into historical, political, and social context. So this is the aspect particularly I want to test the quality of the translations produced by AI systems, as I said, like ChatGPT, to see if ChatGPT has the insight of a human translators when it comes to cultural aspects or cultural expressions. So the study evaluates how effectively AI systems like ChatGPT translate Arabic cultural expressions from the Cairo trilogy into English,
By comparing AI output with human translations, it examines how each handles idioms, social references, and cultural nuance. The research also highlights AI's strengths, limitations, and potential areas for improvement in translating emotionally and culturally rich content. Now, about cultural expressions, they are, of course, vital in translation, and they must be accurately conveyed into the other language so that the audience or the readers can appreciate them and understand them. Scholars have categorized cultural expressions in so many different ways, but in my paper, I relied on 3 main categories of cultural expressions. The first category is idiomatic expressions, which are bound phrases whose meanings cannot be inferred from individual words. And usually literal translations fail, especially across languages like English and Arabic, to translate them because they need a deep meaning, okay? For example, the idiom kick the bucket, which means to die, cannot be translated into يركل الدلو. If you say فلان ركل الدلو, we wouldn't really understand what that means. Maybe we would understand it literally, إنه في دلو أنت ركلته يعني. But we have other expressions, of course, to indicate the same meaning. Now, the other category, it's religious expressions. And we all know, of course, that religion and language are deeply interconnected. Translating religious expressions is especially complex due to cultural, linguistic, and ideological differences. Arabic religious expressions are deeply embedded in daily life and differ significantly from Western religious language. We use religious expressions all the time in our daily life. For example, the very, very popular phrase here, or expression, inshallah, which I'm sure you use all the time. And you mean different interpretations when you use it, depending on the context, depending your tone. So it could be yes, it could be no, it could be a threat, I don't know. So it depends how you use it. So that's an example. The third and final category is metaphors, which carry multiple interpretations shaped by cultural norms. For instance, فلان يمشي جنب الحيط, literally walks next or beside the wall. It means someone is timid, cautious, avoids risks. In Arabic, it paints a clear image of someone trying not to be noticed. In English, however, this image isn't as intuitive. Translators must understand these cultural nuances and may need to adapt or reinterpret metaphors to preserve their intended meaning. So, for example, in English, we can say low profile or other expressions to mean the same metaphor in Arabic. Now, moving into the methodology. As I said, the study investigates how cultural expressions from Najib Mahfouz's The Cairo Trilogy are translated from Arabic into English. So the data basically was extracted from ثلاثية Najib Mahfouz, which is 3 novels, as you all know. And these examples were basically categorized into the 3 categories that I've just demonstrated: cultural expressions or idiomatic expressions, religious expressions, and metaphors. Of course, the novel was translated by more than one translator, like each novel was translated by more than one translator and published. And this is the principal edition that I've been working on. And of course, I'm comparing this with the translations of ChatGPT. Now, in the first category, which is religious expressions, I'm going to demonstrate 2 examples in each category, but there are plenty of examples, but of course, I selected certain ones. The first one, as you can see, وأخيراً تساءل دون أن يرفع رأسه عن فنجان القهوة الفارغ استرددت صحتك فقالت أمينة بصوت خفيض الحمد لله يا سيدي. So here the expression that I'm testing is الحمد لله يا سيدي. Obviously here she means yes, that she recovered. This is the back translation, by the way, beneath the Arabic one, so for those who would like to know exactly what that means in English.
And as we can see, this is the human translation, and we have the ChatGPT translation. Now, the expression in question here was translated as, yes, sir, praise God. That's the human translation. And praise be to God, sir. That's the ChatGPT one. Now, the Arabic phrase, alhamdulillah, translates literally as praise be to God, thanks to God in English. People who speak Arabic use it in various situations to express gratitude and recognize their circumstances beyond just religious settings. For instance, Amina here said alhamdulillah to express her thankfulness for feeling healthier, while translations like praise be to God or praise God convey the meaning. The human translator added yes sir, which emphasizes Amina's acknowledgement of her improved health. So here we can see that this difference here is really important, I think, because maybe non-Arabic speakers wouldn't really appreciate what that means, saying praise be to God. Like, did she regain her health or not? That would be a puzzle for them. So another example in the same category. فقالت خديجة وهي تبسط راحة يمناها في وجهه مفرجة بين أصابعها الخمس ومن شر حاسد إذا حسد. I'm running out of time. Okay, so quickly, as we can see, like the human translation here, again, appreciates the cultural aspect here by citing the Quran. So as you can see, it's cited. However, the ChatGPT one doesn't. It only says, and from the evil of the envious when he envies. So again, adding or citing the Quran here adds more cultural depth to the expression. Now, the second category, we have an interesting example, which is أذنا من طين وأذنا من عجين, which means the person here is indifferent. He really doesn't care. So again, if we look at the human translation, this is what he says, I act as though one of my ears was made of clay and the other of dough. And this is the difference, adding I act as though, which is interesting here because it elaborates on the idiomatic expression by clarifying the action rather than merely translating the words. So the phrase here, which as I act as if, here conveys the cultural notion of indifference or detachment. Now the metaphors, I'm going only to demonstrate one example here. So Amina says at the very end, الحق أنا لك أن تفكر في استكمال دينك. I'm not sure if it shows like the whole thing. No, it doesn't. But here the human translation, it says, if only to comply with the teachings of religion. However, ChatGPT only says, just, you have to think about completing your faith, which is very literal. And we all know that completing your faith in Arabic, استكمال دينك, it means getting married. So again, the human translation here adds more depth to the translation by saying you have to comply with the teachings of your faith or your religion. The very last example, البيوت من أبوابها هذه تحيتي. Again, البيوت من أبوابها, this is a metaphor for, approaching a girl in the proper channels, like the legitimate ways. You go to her house, you ask for her hand. So this is a metaphor, a very interesting one. Again, the human translation here cites the Quran because this phrase actually is taken from the Quran, while ChatGPT just translates that literally, saying, I think, homes are known by their doors, which is a little bit confusing for non-Arabic speakers. Now, the conclusion, the study highlighted the importance of cultural sensitivity and contextual awareness in the translation of cultural and religious expressions. Although AI models like ChatGPT have advanced in handling straightforward,
translations, they still struggle with context-dependent meanings, especially when translating idiomatic expressions that carry deep cultural significance. And that's all. Thank you so much for listening. Thank you, Professor Fawzi, again. Thanks a lot, Dr. Hanan, for the nice presentation, and I think you raised a very striking points about how we can make compromise between the implied meaning or the explicit and implicit meaning when we come to the translation. I think what you said that about the Arabic expression يمشي جنب الحيط. I think it will be, we can raise so many points about we can make a competition, Professor Johar, about that. We can ask our students here to make a accurate translation for this phrase, يمشي جنب الحيط. Professors are not included, by the way. Professors are not included in this competition, just our students. Write the correct translation in a piece of paper and give it to Professor Johar. We can announce the winner by the end of the conference. Now we come to the last paper in this session, presented by Professor Sadiq Johar, who is the key organizer of also this conference. His paper will be about the translation and artificial intelligence at a crossroads, linguistic trends and cultural pitfalls. All of us welcome Professor Sadiq Johar for this presentation, and also to thank him for the extensive effort for organizing this conference along with his team. Thank you very much. Most welcome. Only 15 minutes, no more. Thank you, Professor Fawzi. Technician, is there any technician here? Yes, we are looking for the technician. I'd like to take this opportunity to thank all of you, friends, colleagues, and students who come from different destinations to participate in this academic event and to enrich it to their research. Make it be clear. Yes, thank you. My presentation today, it's actually, you can consider it as a kind of introduction about the use of AI-powered translation, or the AI-assisted translation in different contexts. Actually, I provided you with the translation already, the Arabic translation. In the context of globalization, communications between countries and cultures have become increasingly frequent, which has necessitated the use of some electronic technologies to help translate different languages for human communication, including AI-empowered translation, to help to translate different languages for human communication, including AI-empowered translation. The integration of AI applications and technologies into machine translation and interpreting has opened up new possibilities, enhancing both the efficiency and the quality of services in these fields. Despite the remarkable progress in AI technology, AI-assisted translation still faces challenges when it comes to accurately translating diverse types of texts between English and Arabic. These challenges include handling idiomatic expressions, proverbs, song lyrics, jokes, regional dialects, culturally specific references, as well as literary and religious works.
Look at the following translations of AI-assisted tools compared with human translations. I'll start with religious texts as an example. Look at this Quranic verse. وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. Look at the translation of AI. He has the neighbors and the structures in the sea like flags. You see, this is literal translation, and it's not correct. This is erroneous translation. I quoted 3 different translations from 3 different sources, and you can see the correct translations, which is human translation down. And his are the ships going and becoming in the sea like mountains. And to him belong the ships with sails elevated in the sea. His are the ships raised above the sea like landmarks. So you can see the big difference between the AI translation and the translation of human translators. Also look at this, go down to translation of idiomatic expressions, ping-pong diplomacy. Actually, this is one of the expressions that has been translated as دبلوماسية تنس الطاولة all the time. I translated it as دبلوماسية تهدئة الأجواء, دبلوماسية نزع فتيل الأزمات. So also you can see that in the translation of some idiomatic expressions, the AI translation, it just uses the literal translation. By using neural machine translation, AI technologies have significantly improved the accuracy of translations. However, there are still many translation errors as follows. For example, this expression, a witch hunt, translated as مطاردة الساحرات. Actually, witch hunt means something else. If we say he suffered from, or he was the victim of an academic witch hunt, for example, it means that he suffered from a campaign, some kind of campaign, due to differences in opinions. So also, again, this is the idea of literal translation by AI, which leads to this catastrophes. Okay, look at this idiomatic expression. Every cock will crow upon its own dung hill. Look at the translation. كل ديك يصح على مزبلة. The correct translation is كل يغني على ليلى. Go down, separate the sheep from the goats. افصلوا الغنم عن الماعز. The correct translation, ميزوا الغث عن السمين. This is human translation. A leopard never changes its spots. See the translation, the literal translation. النمر لا يغير بقعه أبدا. الناس لا يغيرون طبائعهم. This is the human translation. The challenges of translating literary texts also. We have a big problem with AI when you use AI in translating literary text. Actually, I quoted this line from war fiction, from Vietnam War fiction novel. The troops went out to sweep and clean the area. The translation is خرجت القوات لكنس وتنظيف المنطقة. The meaning is مارست القوات إبادة جماعية في المنطقة. So you see the big difference here. This is taken from actually from a Vietnam War novel. Also look at this expression العتبات النصية. This is again from Arabic into English, and this is more worse. From Arabic into English with AI, it's complete chaos, specifically with literary texts. العتبات النصية, it is translated as literary threshold. This is machine translation, but it's a paratext. We call it paratexts. So you can see the error. The challenges of translating abbreviations and acronyms. Look at this NLA, this is an abbreviation, this is an acronym, Anti-Money Laundering Authority. هيئة مكافحة غسل الأموال. And then it happens that there is a fruit called AMLA. And you find the translation here, فاكهة مكافحة غسيل الأموال. All right, which is فاكهة العنب الهند الأخضر, which is a kind of fruit coming from India. Despite these drawbacks, AI systems have recently become more sophisticated, and they are likely to achieve higher levels of linguistic proficiency and cultural understanding. The integration of AI applications and technologies in translation and interpreting has revolutionized the way we approach language services, and as AI continues to evolve, we can expect even greater advancement in translation and interpreting, further enhancing our ability to communicate and to connect across linguistic and cultural boundaries. Examples of Arabic-English AI translation. Look at this.
أهل مكة أدرى بشعابها. The people of Mecca know more about its reefs. So you see the literal translation. It means they know more about its secret roads. قصة العرقوب في التراث الإماراتي. The story of the shank in Emirati heritage. This is wrong. The correct translation is the story of the sand dune, because al-arqub in Emirati dialect means the sand dune. And also another problem with machine translation or AI-empowered translation, its inability to translate local dialects. Go down. دوام الحال من المحال. Time course of shops. Okay, the good translation, nothing lasts forever. عاد بخفي حنين. This is a proverb, a famous proverb. He returns with the shoes of Hunayn. The correct translation, he returns empty-handed. Examples of English, Arabic, AI translation. Look at the opposite. The coast of the sea was very barren. The translation is كان ساحل البحر عقيما. This is incorrect. The correct translation كان ساحل البحر وعرا. Okay, it's impossible for machine translation to accurately translate certain expressions with ambiguous structures, whether in terms of text, semantics, or grammar, as follows. Look at this, public anger over passport red tape. Look at the Arabic translation, الغضب العام على الشريط الأحمر جواز السفر. This is machine translation. The correct translation is الغضب العام بسبب روتين استخراج جواز السفر. Go down. Roster of staff to the company garage office vehicles. قائمة موظفين مرآب مكتب الشركة. أي كلام, anything, word salad. The correct translation قائمة الموظفين المرسلة إلى مكتب المركبات بمرآب سيارات الشركة. الرسوم المصرفية والشحنات. Look at this. Bank, this is from commerce. Bank fees and the charges. And they translated charges into الشحنات. The correct translation is الغرامات. Go down. Banding for a position in the organization. النطاقات للحصول على منصب في المنظمة. The correct translation بيان بالأجر الخاص براتب الوظيفة في الشركة. Machine translation makes error in translating abbreviations. Go down. BOT, bank on topic. This is machine translation. العودة للموضوع, which is wrong. The correct translation is build, operate, transfer. بناء والتشغيل ونقل. This is well known in commerce, in the world of commerce. PPP, pay, check, protection program. This is incorrect. Public-private partnership, this is the correct translation. Regardless of these errors, the ongoing development of ethical AI frameworks and the emphasis on human AI collaboration will ensure that the future of translation and interpreting is not only technologically advanced, but also ethically sound and culturally sensitive. Anyway, nevertheless, AI machine translation still confronts problems related to context sensitivity. AI-driven translation tools often fail to grasp subtleties like tone, irony, or multiple layers of meaning. In spite of the impressive capabilities of AI-empowered machine translation models, they are not infallible, and they can occasionally produce translations that are linguistically incorrect and contextually inappropriate. Okay, look at the following. For example, the phrase soap opera, which is rendered into opera sabun by machine translation. While the term refers to a type of long American TV drama series aimed at housewives, funded by detergent and soap companies through commercials aired during the show's broadcast. This is why it earned this name in the source language. Artificial intelligence cannot provide these explanatory translations. Okay, AI-based translation and interpreting tools can sometimes produce errors or awkward phrasing that requires immediate human intervention. For example, AI systems failed to translate distress houses correctly. The phrase means houses facing financial complications. They were translated into منازل الكرب, منازل المحنة. The correct translation is منازل الرهن العقاري. You know, so because this is a culturally specific item. Also AI translation systems have problems with translating such items. Okay, as we know, in order to have good translation, that the sentence should be rendered into different levels: linguistic, lexical, grammatical, semantic, contextual, textual, cultural, and pragmatic. Machine translation cannot do this all the time. Okay.
Go down to like the problems with some culture-specific elements. Like, go down the last sentence. Machine translation translates the idiomatic expression, don't sell ice to Eskimos. Don't sell ice to Eskimos. ترجمت إلى لا تبيع الثلج للإسكيمو. This is inappropriate translation. You can find an equivalent, a cultural equivalent, an equivalent to proverb, which I selected here, لا تبيع الماء في حارة السقائين. This is a kind of equivalence. Also, the machine translation systems cannot provide these culturally equivalent items. Also, machine translation cannot differentiate between similar words like misinformation, disinformation, empathy, sympathy, wink, blink. For example, wink and blink about the movements of the eye. One with two eyes and one with one eye. It's the same translation, literal translation. Okay? Go down. Machine translation renders the word red herring, for example, literally, which is a kind of fish, red herring, الرنجة الحمراء. It is, they translate it literally, but in fact, red herring, when it is used in a context, it means something misleading. And this also has another story about the red herring. Why red herring is used with the meaning misleading. This is also, it has a story in American culture. Look at this. Also, machine translation cannot translate properly sentences or expressions, including ironies or puns or hyperbolic symbolic language or euphemism. Like prison could not be translated into correctional facility, for example. Cheap houses could not be translated into popular houses. Mental decline could not be translated into dementia. Poor countries, the machine translation cannot translate it into developing countries. Elderly sin. Specifically with issues about euphemism, there is a big problem with machine translation. Also, like things like when some governments are raising prices, they don't say raising prices, they say تحريك الأسعار. Machine translation cannot do this kind of euphemism. Okay, even with some words like Negro, for example, they translate it literally. They don't translate the word into African American, and so on. All right. So machine translation has problems with local dialects, with with creative texts, and also with religious texts, and also with the issue of euphemism. Also, it's a big problem with machine translation. Okay. All right. Look at this. Also, we have another problem with proverbs. Look at this proverb. The machine translation of the proverb, let sleeping dogs lie. Let sleeping dogs lie. The translation is دع الكلاب النائمة تكذب. This is AI, and you can't write it now. دع الكلاب النائمة تكذب. The correct translation لا تنك الجرح العميق، لا تنبش الماضي القديم، أو دع الفتنة نائمة. Okay? Human translators can adapt the text creatively, preserving tone, style, and the emotional resonance. And the humans can also detect and correct ambiguities or inconsistencies in the source text and adapt them to suit the target audience. Machine translation can do this. All right, anyway. With documents, books, and reports that machine translation cannot handle, the need for human translators will remain to fill these gaps. New machine translation systems and models will change the way translators perform their work, but they will not lose their jobs as translators, nor will editors lose their positions. So I am against the idea that the machine translation will, or the AI assisted translation systems will replace human translators. This will never, ever happen. Translators will exist. I'm not just defending translators, but it's impossible. It's impossible for the machine to do everything human can do. Thank you so much. I just would like to extend my appreciation to Professor Sadiq Johar for this presentation, which keeps us more frustrated, Professor. I don't know why. Is it the same for you? Yeah. That AI translation will never, ever, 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 he said many times, cannot replace human translation, which can be correct maybe at the time being, but probably in the future we do not know how the future will carry some
more advancement in the realm of AI and technologies that can keep also the untranslatable aspects of the language, yes, and how this can be overcome in the future. But I'm sure that so many pitfalls are currently observed and noticed by many professional translators, and this can be dealt with and also resolved and sorted out in the future. I am really grateful for your listening and attendance of this session, and if you can join me to give a thank you to all the presenters. Let's start with Professor Anisa Dawoodi. Yes, please will you come? At this time, we conclude the session. Thank you very much. نتقدم بالشكر الجزيل للأستاذ الدكتور فوزي الغزالي من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية على إدارته للجلسة الأولى، والشكر موصول لجميع المتحدثين في الجلسة. والآن ندعوكم لاستراحة قصيرة نستأنف بعدها فعاليات الجلسة الثانية في تمام الساعة 2:30. شكراً. 1:30. 1:30. هاي اثنين، هاي اثنين إلي. هذا مالك؟ هذا اثنين؟ هذا الرقم، هذا الشيء لوحده. أو أعطيني تبع الدكتور وتبع تفضل. هذا صح؟ أوه سوري. خربوا علي. هذا الاثنين يا أحد. فلاش. تفضل فلاشة.
أهلا بكم مرة أخرى في الأرشيف والمكتبة الوطنية. والآن ندعو الأستاذة ليلى العلي من إدارة البحوث والخدمات المعرفية في الأرشيف والمكتبة الوطنية لرئاسة الجلسة الثانية، فلتتفضل مشكورة. بسم الله. العدد في واحد ناقص، في حد ما أعرف الموجودين. السيدات الفضليات والسادة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم وأهلا ومرحبا بكم مرة أخرى في الجلسة الثانية للمؤتمر الدولي الخامس للترجمة الذي ينظمه الأرشيف والمكتبة الوطنية. نستضيف في هذه الجلسة 5 متحدثين سيقدمون بحوثهم على التوالي بحسب ما هو موجود لديكم في برنامج المؤتمر، وسيمنح كل متحدث من 10 إلى 15 دقيقة لتقديم بحثه. وبعد الانتهاء من تقديم العروض سنتيح لكم أيها الجمهور الكريم تقديم الأسئلة. والآن نبدأ بالمتحدث الأول، الأستاذ الدكتور محمد حقي سوتشين من الجمهورية التركية، يعمل في جامعة غازي كما قال، أو جامعة غازي بأنقرة، وسيقدم لنا بحثاً بعنوان الترجمة بين الذكاء الاصطناعي والمترجم البشري، التحديات والإمكانات. فليتفضل مشكوراً. نعم. عندي عرض يعني يمكن أوكي. أهلا وسهلا بكم. أولا طبعا شكرا لهذه الدعوة الكريمة، وبوركت جهود هذا الفريق النشيط يعني، وبقيادة سعادة الدكتور عبد الله ماجد والدكتور صديق جوهر والدكتور حسان والجنود المجهولين الآخرين وراء الشاشة. أولا يعني وقتي لم يبدأ بعد لأنني شكرت. أمزح. أوكي. طبعا موضوعنا يشبه بعضها. هذه هي العناوين ولن أطيل. أبدأ من الخريطة. يعني أنتم تعرفون، يعني الذين يشتغلون بمجال الترجمة يعرفون هذه الخريطة جيدة، خريطة هولمز. عندما ألقى هولمز يعني قدم مقالا أو ورقته المشهورة في كوبنهاجن في 1972، طبعا أسس هذا المجال، مجال الترجمة، ومن هذا المنطلق يمكن أن نعتبره أبو الدراسات الترجمية، أبو حتى لا يكون جنس، يعني نقول أم الدراسات الترجمية. طبعا أين نضع الترجمة الاصطناعية في هذه الخريطة؟ طبعا هناك خرائط أخرى. جيرمي موندي أو أيضا عنده خريطة استلهم من خريطة هولمز، لكي يعني نفكر في الموضوع، يعني أين تقع الترجمة الاصطناعية في هذه الخريطة. أولا كما ترون على الشاشة هناك الدراسات الترجمة الصرفة والتطبيقية، وقام هولمز بتقسيم الدراسات الصرفة بشقين، النظرية والوصفية. ثم هناك فروع تالية فرعية، هناك أيضا تقسيمات فرعية لهذه التقسيمات الأصلية. أين نضع إذن الدراسات الترجمة؟ يعني طبعا هناك من يقول أن الخريطة تقادمت، تبدو متقادمة بعض الشيء،
فإن الدور المحوري الذي لعبه مقال هولمز يكمن في تحديد الإمكانيات الكامنة في دراسات الترجمة. من هذا المنطلق للترجمة الاصطناعية مكان واضح ومتصاعد الأهمية في خريطة هولمز لدراسات الترجمة، وإن لم يذكر صراحة في صيغتها الأصلية، فإن الإطار العام الذي وضعه هولمز مرن بما يكفي لاحتوائها، ويمكن إدراج الترجمة الاصطناعية ضمن أكثر من مجال في الخريطة. يعني من عدة جهات بإمكاننا أن ندرج الترجمة الاصطلاحية في هذه الخريطة. أولاً، يمكن تصنيف الترجمة الاصطناعية تحت ما يعرف بالنظرية الجزئية المحددة بالوسط. لو كان عندي مؤشر يعني أشرت إليها، هناك على اليمين محددة بالوسط هكذا قال. في هذه الحالة يعني عندما أدرجنا الترجمة الاصطناعية ضمن هذا الكاتيجوري، في هذه الحالة يتم التمييز بين الترجمة البشرية والترجمة الآلية، بل وتفصيلها أكثر إلى الترجمة الآلية الخالصة، والترجمة بمساعدة الحاسوب، والترجمة بالذكاء الاصطناعي القائم على الشبكات العصبية. ثانياً، يمكن تصنيف الترجمة الاصطناعية ضمن دراسات الترجمة الوصفية المعنية بالعملية يعني process المعنية بالعملية يعني، وذلك لتفتح آفاقاً جديدة بهدف فهم آليات الترجمة ذاتها، سواء على المستوى البشري أو غير البشري. ويمكن مقارنة عمليات المعالجة اللغوية في الذكاء الاصطناعي مع العمليات الذهنية للمترجم البشري، كما يمكن تحليل ترجمات الذكاء الاصطناعي باستخدام أدوات مثل تتبع الترجمة وتحليل الخطأ وتقييم الانسيابية والسياق وغيرها من الأدوات. ثالثاً، يمكن تصنيف الترجمة الاصطناعية ضمن دراسات الترجمة التطبيقية، فرع وسائل الترجمة، وهو أكثر المجالات وضوحاً لحضور الترجمة الاصطناعية في الخريطة. فالأدوات مثل جوجل ترانسليت، ديب آل، شات جي بي تي وغيرها من الأدوات، أدوات ترجمة المؤسسات الكبرى، جميعها أمثلة معاصرة على وسائل الترجمة التي تطورت بشكل كبير منذ أيام هولمز، وقد أصبحت الآن جزءاً أساسياً من تدريب المترجمين، وأثرت أيضاً في سياسات الترجمة ونقد الترجمة وتعليم الترجمة. مع ذلك فإن التطور المتسارع في الترجمة الاصطناعية يفرض أسئلة جديدة على السياسة اللغوية والتعليمية، مثل هذه الأسئلة: هل يمكن اعتماد الترجمة الآلية في المؤسسات الرسمية؟ ما هي الحدود الأخلاقية لاستخدامها؟ هل تؤثر على سوق العمل في الترجمة البشرية؟ هل ينبغي إدماج أدوات الترجمة الآلية في مناهج تعليم الترجمة؟ وعليه يمكننا القول إن الترجمة الاصطناعية ليست فقط جزءاً من الخريطة، بل إنها توسع حدودها وتجبرنا على إعادة التفكير في مفاهيم مثل المؤلف، المترجم، الدقة والسياق. ومن هنا ننتقل إلى الترجمة الاصطناعية والتدريب على الترجمة. يعني أين مكان الترجمة الاصطناعية عند التدريب؟ يعني التدريب التقليدي كلنا نعلمه، أسف للخلط بين المذكر والمؤنث، لأن اللغة التركية ليست فيها مؤنث ومذكر.
بعد أن دخل التدريب في الترجمة بمساعدة الحاسوب إلى مناهج الجامعات، ركز طلاب دراسات الترجمة على كيفية الاستفادة من ذاكرات الترجمة وإنشاء بنوك المصطلحات. أجرى الباحثان شاهين ودونغان، هذان باحثان في تركيا فعلا لديهما خاصة شاهين مهمت شاهين عنده، وهناك صبري جرساس أيضا عندهم يعني أعمال جيدة في هذا المجال. عندهم أجرى شاهين ودونغان تجربة مع 9 طلاب باستخدام 4 نصوص فنية أدبية قانونية وإخبارية. ترجم الطلاب نصوصا متشابهة من حيث الصعوبة والطول ب3 طرق مختلفة خلال فترة زمنية معينة. في الطريقة الأولى استخدم الطلاب أثناء ترجمتهم المصادر المطبوعة فقط، وفي الطريقة الثانية استخدموا مصادر على شبكة الإنترنت فقط. أما الطريقة الثالثة فقد تم فيها تصحيح مخرجات ترجمة جوجل. وقد تبين في البحث أن الطريقة المفضلة لدى الطلاب كانت الطريقة الثانية، أي استخدام مصادر على شبكة الإنترنت، ولم تكن استخدام الترجمة الآلية، خاصة عندما كان الأمر يتعلق بالنص الأدبي. كان التركيز في الغالب على أدوات الترجمة بمساعدة الحاسوب في الفترة التي سبقت طرح الترجمة الآلية العصبية في سوق تركيا، البلد الذي أنتمي إليه. ومع التقدم في مجال الترجمة الاصطناعية وتوسيع سوق أدوات الترجمة بمساعدة الحاسوب، أصبح تعليم الترجمة بطرق تقليدية موضع شك. فقد بدأ طلاب دراسات الترجمة يطرحون السؤال التالي بقلق: هل ستستولي الروبوتات على وظائفنا؟ كانت الترجمة الآلية موضع سخرية بين الطلاب من خلال أمثلة مضحكة مثل Int'l Translation كترجمة للعبارة التركية بليت çevirme الذي تقابل شيش طاووق في اللغة العربية. لكن بعد فترة من انتشار الترجمة الآلية العصبية، أصبحت من الصعب على طلاب الترجمة الجدد اكتشاف أخطاء الآلة في الترجمة. كشف أيضا شاهين مع مورالي اللذين أجريا دراسة ببليومترية عن الدراسات التي تتمحور حول استخدام التكنولوجيا في أقسام دراسات الترجمة بتركيا بين عامي 1990 و2023 أن الاهتمام بتقنيات الترجمة أصبح تدريجياً ميداناً بحثياً بارزاً ضمن مجتمع دراسات الترجمة في تركيا، كما يبرز قدرة هذا التخصص على التكيف مع مسارات بحثية جديدة. والآن أصبحت الترجمة الاصطناعية التي توفر نتائج جيدة بشكل مدهش في العديد من أنواع النصوص أصبحت أداة يستخدمها العديد من الطلاب. لقد أصبح من الشائع أن يقوم الطلاب بنقل المهام المعطاة إليهم إلى اللغة الهدف باستخدام أدوات الترجمة الآلية، وتقديم المهام كأعمالهم الخاصة عن طريق إجراء تغييرات على النتائج. إذا قام الطالب بالترجمة دون المرور بتجربة الترجمة العضوية البشرية، فإنه يواجه خطرين: عدم القدرة على تطوير بين قوسين عضلات الترجمة البشرية، وأن يصبح عبداً للآلة. تنص وثيقة الترجمة وحقوق الملكية الفكرية التي أعدتها المفوضية الأوروبية على ما يلي: الترجمة التي يتم إنتاجها بالكامل بواسطة آلة من دون تدخل مترجم بشري لإجراء تصحيحات، كما هو الحال في الترجمات الآلية الصرفة، لا يمكن أن تحظى بالحماية بموجب حقوق التأليف والنشر، لأنها لا تتيح مجالاً للإبداع البشري
وبالتالي تفتقر إلى الأصالة. وعليه فإن أصالة الترجمة الآلية تعتمد بشكل أساسي على ما إذا كان المترجم بحاجة إلى تصحيح الترجمة إلى حد كبير أم لا. كلما كان برنامج الترجمة أفضل قل احتمال تغطية المنتج بحماية حقوق الطبع والنشر. طبعا هذه أيضا مشكلة بالنسبة للترجمة. حتى هناك بعض الحالات في تركيا، هناك دار نشر ديدالوس هي قامت بنشر يعني هناك دار نشر ديدالوس صدرت بلمسات بشرية طريفة، اعترفت أنها نشرت بعض الكتب عن طريق ترجمة ديب آل، ووضعت على أغلفتها أسماء مستعارة، داعية الأطراف المعنية لمناقشة هذه الظاهرة الجديدة. وأضافت الدار في تصريحها أن هناك العديد من دور النشر التي تقوم بذلك سراً، كما صرح المترجم عثمان أكينهاي، هو مترجم تركي أيضاً، في سياق آخر بأنه ترجم كتاباً مكتوباً باللغة الفرنسية عبر الإنجليزية كلغة وسيطة إلى اللغة التركية، وذلك من خلال ترجمة جوجل. يعني نحن أمام أخلاقيات الترجمة. ختاماً، ليس عندي وقت لكي أتحدث عن كل هذه الأشياء. أيوة، إذن الترجمة الاصطناعية ليست مجرد أداة، بل تحول في فهمنا للغة والمعنى والوسيط. المترجم لم يعد صانعاً للمعنى فقط، بل أصبح مصححاً لنتاج آلي ما يهدد هويته الإبداعية. لأن المترجم إذا كما قلت يعني لم يقوي عضلاته الترجمية، إذن الآلة ستستخدمه، هو لن يستطيع أن يستخدم الآلة. التقنية ليست خصماً للمترجم كما قال معظم الزملاء، بل حليف مشاكس يتطلب إعادة صياغة العلاقة معها. والتمييز بين ما أنجز وأبدع سيبقى جوهر التفوق البشري في زمن الاصطناع. لا نجاة للغة والعاطفة إلا بنظام اجتماعي يضع الإنسان في قلب التقنية لا على هامشها. الآلات يمكنها أن تتعلم، إلا أن لديها عالماً محدوداً بالمدونات والبيانات. أما الإنسان فهو كائن غير متناه كالسماء والبحر. شكراً جزيلاً. نشكر الدكتور محمد حقي سوتشين على هذا العرض العلمي الماتع وعلى لغته السليمة والتزامه بالوقت. والآن مع المتحدث الثاني الأستاذ الدكتور نزار قبيلات من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية بأبو ظبي، الذي سيقدم لنا بحثاً بعنوان الذكاء الاصطناعي وإشكالية الصوغ الأدبي في الترجمة، فليتفضل مشكوراً. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا دكتورة رئيسة الجلسة، شكرا للأرشيف الوطني والمكتبة، شكرا لحضوركم جميعا اليوم في أعمال هذا المؤتمر في الجلسة الثانية. ومنذ الصباح ويعني الأوراق التي قدمت والتي سمعناها حتى الآن في الحقيقة هي تكاد تكون أو تنصب في نفس محور القلق الذي يساور الكثيرين، خاصة نحن المهتمين بالتعليم. يعني
نواجه يعني موضوع الذكاء الاصطناعي والترجمات والنقولات بشكل شبه يومي، فنحاول أن نجد فرصة وطريقة لاستكشاف كيف يكون هذا آليا أو كيف يكون هذا بشريا، أو هل يمكن أن يكون هذا بشريا أو يكون آليا. لذلك أنا سأحاول أن أتجاوز بعض النقاط التي أثارها السادة الأساتذة في الصباح واليوم، وأشكر أيضا الدكتور محمد حقي الصديق العزيز، لأنه يعني خير ما تسمع الكلام تسمعه من المترجمين، يعني مع أن المترجمين دائما كانوا يوصفون بأوصاف يعني لا تروق أحيانا للذين يروا في الترجمة كأنها فعل يخون اللغة الأم مقابل اللغة الهدف. لكن وجدنا أنه شات جي بي تي مثلا والتطبيقات الأخرى حين بدأنا معه، حين نعطيه لكي يترجم تحديدا، أو نعطيه حين يكتب عن شخص، ممكن يستجيب لك ويقول لك آسف، ويحاول أن يضيف من الأشياء المحفوظة أو الطريقة الآلية العصبونية التي يعمل عليها. لذلك كنت أحاول أن بعد أن جربت في هذه الورقة أن أطلب منه ومن جوجل ترانزليتر أن يقوم بالترجمة، ووجدت الاختلاف لا يصيب الخطاب العام للقصة التي طلبت منه أن يترجمها، لكن بدأت أحاول أن أفهم كيف يحاول أن يجد الكلمات المناسبة للكلمة التي في اللغة الأم. لذلك كنت أجد أنه لا يعني يحاول أن يستدل بلاغيا بطريقة يعني غير محينة، لا تنبع لأيديولوجية معينة أو فكرة معينة. يعني هو لا زال آليا مهما تمكن من الوصول إلى داتا سابقة، ومهما حاول أن يخمن ويجذر أو ينتقل بالفروع والدلالات والحقول الدلالية الأخرى. أيضا من الأشياء التي وجدتها في القصة هو لا يستوعب شيء اسمه سياق قبلي وسياق بعدي. يعني هو قادر أن تقول له أرسم لوحة بمواصفات كذا وكذا وكذا وكذا، لكن مباشرة ستفهم أنها هذه اللوحة حين تنجز هي باتجاه واحد. لذلك هذه الأسئلة كلها يعني غير مقلقة للمترجم البشري، ونزعت عن المترجم البشري صفة الخيانة. لماذا؟ لأنه هو يمارس صناعة تحاول أن تتجاوز اللغة الأم وتضيف عليها بدون، كما قلت، بدون استدلال بلاغي واضح وبدون أيديولوجيا أو فكرة بشرية. الطرق التي تتم فيها الترجمة الآلية عادة هي نفسها الموجودة بالذكاء الاصطناعي إلى حد ما، حتى في ديب سيك وسوا والشات جي بي تي. هي إما تعتمد نفس الآلية القديمة، الترجمة التفسيرية والترجمة الحرفية. يعني هو يعتمد حتى يعتمد على الإحصاء المتكرر. يعني أنا سأحاول أن آتي على القصة التي وضعتها، سأجد أنه مثلا الأمان بدون أمان، أحيانا يقول عنها security، أحيانا safety no safety without كذا. هذه الترجمات التي يقوم بها نعرف نحن بالصياغة الأدبية أو بالكتابة المجازية لا تأتي بدون قصد وبدون نية، لكن هو الشات جي بي تي كان يضعها ولا يعرف ما المقصود وشكل هذا النص بهذه الطريقة، هل يحافظ عليه أم فقط هو ينقل المضمون وحسب. لذلك كنت أجد أحيانا أن البحث حين أسأله أن يترجم من اللغة الإنجليزية العربية أشعر أنه يأتي من العام ثم يذهب إلى التفاصيل. يعني يختار مثلا حين تقول له مثلا الفاجعة يقول عن الموت، البون، عن إلى آخره، لكن هو بالإنجليزية يبدأ بالثيمات الكبرى ثم يحاول أن يذهب إلى التفصيل ويجد التفصيل. هذا كله بالطريقة الإحصائية حسب ما كان مترددا قبلا.
لكن باللغة العربية لا، إذا أطلب منه العربية الإنجليزية يبدأ من التفصيلات الدقيقة ثم يحاول أن يصل إلى المفاهيم العامة أو الكبرى أو القيم غير الخاصة. لذلك اطلعت على ترجمة لمانويلا جورفو لمجموعة مملكة آدم لأمجد ناصر، وكانت قد يعني اعترفت بأن إذا كانت هذه النصوص بدون شروط وقواعد اللغة الأم، هذا يعني أنها ستكون يعني ترجمة مفتوحة وستكون لا نهائية، يعني تقبل كافة الأشكال. لذلك يعني الشعر الأوروبي لنقول بشكل عام، لأنه لا يوجد فيه عروض وقافية، ترجمته دائما كانت أجمل منه مكتوبا باللغة الإنجليزية. هذا ما يقوله الذين يقرؤون باللغتين مثلا. لماذا؟ لأنك حين تنقله للغة العربية أنت تنقله إلى الشرط العربي، وهو الحصول على الشعرية، أن النص يجب أن يكون شعريا وأن يكون إنشائيا وليس فقط مجرد جمل خبرية وحسب. لذلك الثقة بقدرة الذكاء الاصطناعي مرتبطة بمدى قدرته على الاهتمام أو نقل العناصر الثقافية والتعامل بمقتضى النص والمقام في آن. يعني مثلا إذا كان في كلمة بالرمسة أو باللهجة أحيانا يتجاوزها وأحيانا يترجمها صوتيا، يعني يترجمها بالكتابة الصوتية. إذن فقد تم إنتاج أعمال أدبية ومعها أصبح من الصعب التمييز بين ما هو منتج بشري وما هو مولد آليا، وهو ما طرح تساؤلات حول الهوية الأدبية والمرجعية النصية، وأثار أيضا قضايا أخلاقية بشأن الملكية الفكرية. وأصبحت للحدود الترجمة الاصطناعية بلا حدود بلا أخلاقيات، كما ذكر الدكتور محمد حقي بأن هناك بحث في حقوق وأخلاقيات للترجمة. الذي شاهدته أيضا أنه عادة المدخلات التي تأتي إلى الذكاء الاصطناعي هي مدخلات هي مدخلات هو يحسن توقعها بالتجاور أو بالتزامن، لكن كما قلت لا يستطيع أن يحسم النية أو القصدية، لأنها هذه قيم معنوية تحتاج إلى فطنة وتحتاج إلى إدراك وتحتاج إلى الكاتب نفسه أو المترجم البشري نفسه. سأتحدث عن أذهب إلى القصة مباشرة، أو قبل القصة أتحدث عن كيف يعمل آلية العمل بالترجمة. تنطلق من المستوى المعجمي ثم المستوى البلاغي ثم المستوى الخطابي. المستوى المعجمي للآن لا يوجد فيه أي إشكال مهما تعددت القواميس والمراجع. المستوى البلاغي هذا يتبع إلى اللغتين، لأن هناك كتابة بلاغية وكتابة إنشائية خاصة بكل لغة، سواء كانت إنجليزية فإسبانية ألمانية إلى آخره، وباللغة العربية. لكن أحيانا دون الإدراك والانتباه لهذا المستوى البلاغي سيؤدي إلى تغيير، إذا أي تغيير بسيط سيغير خطاب العمل نفسه وخطاب القصة نفسها. لذلك هو يركن على التنبؤ والترابط المتكرر والشائع، ويعمل على فهم المصاحبات اللفظية. ولكن الخطورة تكمن في قدرة الذكاء الاصطناعي على إصدار طبعات أخرى من ذات العمل الروائي أو الشعري، مدعمة بألفاظ مستحدثة فرضها السياق المقامي الجديد الذي يتحكم فيه المتدخل وقصديته المغيبة. إذن كما قلت المستوى المعجمي هو مستوى بالمعنى المباشر والصفري. المستوى التركيبي كما ذكرت هو سويناه بالمستوى البلاغي، الذي هو ما تمنحه اللفظة في حدود المعاجم والمصاحبات اللفظية والتعدد اللهجوي. المستوى السياقي يتطلب تدخلا يقوم وفق برمجية مسبقة تؤطر حدود سيميائية اللفظة وفق طرفين. بمعنى مثلا البساط الأحمر عند بعض المجتمعات لا يعطي دلالة الترحيب. طيب كيف سيكون مثلا في الصين مثلا، فكيف سيكون مثلا ديب سيك بترجمتها بهذه الدلالة الإيجابية؟ قد يكمل الذكاء الاصطناعي عمل البرمجيات السابقة من خلال تصحيح الأخطاء النحوية والطباعية وإحداث التناسق، إذ إن بعض برامج الذكاء الاصطناعي باتت قادرة بالفعل على تحليل النص بهدف اكتشاف الأخطاء التي قد
توجد فيه، وكذا اقتراح تصحيحات مما يجعلها شريكا في إنتاج النص. وبات يمكن للكتاب أن يستخدموا الذكاء الاصطناعي لمساعدتهم على فهم واستهداف جمهورهم بشكل أفضل، وذلك من خلال تحليل تفضيلات القراء وتوقعاتهم. كما يمكن أيضا لتطبيقات الذكاء الاصطناعي أن تساعد المؤلفين على تكييف أسلوبهم ونبرتهم ومحتواهم لتلبية ذوق الجمهور وتحديد ميولهم. يعني هو الذكاء الاصطناعي قد يساعد في التوجيه، لكنه لا يستطيع أن يكون خلاقا بهذه القدرة. طبعا الأسباب أنه لا يستطيع أن يولد يعني يستطيع أن يولد من البنية الصرفية الواحدة، لكنه لا يستطيع أن يتحول كثيرا إذا كان هناك في مقام ونية وقصدية وأيديولوجيا. الذكاء الاصطناعي ممكن أن يكشف عن هوية وأسلوبية الكاتب، لكن هذا بالخبرة طبعا وليس بالإدخال المعلوماتي وحسب. لكن في ترجمة في الترجمة من شات جي بي تي ومن جوجل ترانزليتر الآن وضعت هذه القصة. الآن سأحاول أن أقول لكم مثلا الفروق التي كنت أجدها. مثلا نو سيفتي هذه بالترجمة الشات جي بي تي، وهنا بترجمة جوجل with no security. يعني أحيانا أجد أن تطبيقات الذكاء الاصطناعي تحاول أن تذهب إلى صورة مركبة، في حين لا زال جوجل يحاول أن يذهب إلى المعنى المستقر الذي لا يحدث أي استعارات أو دلالات أو معاني غير مباشرة. طبعا وجدت جوجل منضبط أكثر من ناحية العمل على التجاور اللفظي. يعني الليل يحاول أن يجد النهار بعدها، هو يحاول أن يجد هي بعدها. لكن الذكاء الاصطناعي كنا أشعر أنه قادر على أنه يعني يأتي يعني يتجرأ من تلقاء نفسه ويحاول أن يضيف لفضاء المكان أو يضيف لشخصية من الشخصيات. لذلك أنا أعتقد أنه اعتباطية اللغة كما نجدها في هذا في الترجمات التي تتم مثلا لبعض الأمثال الشعبية. أنا كنت أحاول أن أضع الأمثال الشعبية. مثلا بريك أليج هو معناها حظ موفق. لاحظ كيف يعني موجودة في سياقها وتداولها باللغة الإنجليزية وكيف أصبحت باللغة العربية. عض على الرصاصة، يعني by the belt هي تحمل المسؤولية. لذلك هذه الأشياء لا تفهم إلا بالتراكم المحفوظ في الذاكرة الإلكترونية، لكن كيف يستطيع أن يحللها ممكن تكون سهلة عليه في القصة في الرواية، لكن في الأمثال الشعبية تصبح عصية لأنها إذا لم تكن مدخلة يعني بشكل مباشر سنجد أن هناك في أخطاء. لذلك ترجمات الذكاء الاصطناعي للآن تحاول أنها يعني تستفيد لأنها تحاول أن تبحث عن داتا مفتوحة بشكل كبير. هذه كانت تجربة بسيطة في ترجمة قصة بين جوجل وبين الشات جي بي تي، وحاولت قدر المستطاع أن أحاول أن أعيد الهيبة إلى جوجل ترانسليتر حتى يبقى المترجم البشري استدلاله البلاغي وسياقه النفسي وبعده الأيديولوجي إلى حد كبير. أنا غير مطمئن كثيرا ترجمات يعني كما قال الدكتور صدقي في الصباح، وأنا منه يعني أضم صوتي إليه لأنه لا أستطيع أن أطمئن بشكل كبير حتى الآن. هذا كان بعض الأمثلة التي تركتها، وشكرا لاستماعكم. نشكر الدكتور نزار قبيلات على هذا العرض العلمي الرائع. والآن مع ورقة بحثية بعنوان مدى صلاحية تطبيقات الذكاء الاصطناعي في ممارسات الترجمة الأدبية، يقدمها الدكتور لؤي بدران من جامعة زايد بأبو ظبي، فليتفضل مشكورا. أهلا وسهلا بالجميع. كغيرها من العناوين المطروحة حقيقة في هذا المؤتمر،
ورقتي تحمل عنوان مدى صلاحية تطبيقات الذكاء الاصطناعي في ممارسات الترجمة الأدبية. سأستهل حديثي بمثال بسيط على رواية صدرت عام 1974 كانت تحمل عنوان المتشائل. هذه الرواية عندما صدرت للمرة الأولى لم يكن مفهوما بدقة بالضبط ما المقصود بهذه الكلمة، إلى أن صرح الروائي في وسط روايته بجملة يقول فيها: أسأل نفسي من أنا، أمتشائم أم متفائل؟ أقوم في الصباح فأحمد الله على أنه لم يقبضني في المنام، فإذا أصابني مكروه في يومي أحمده على أن الأكره لم يقع، فأيهما أنا، أم متشائم أم متفائل؟ الكاتب هنا نحت كلمة جديدة تعبر عن هذين المعنيين في الآن نفسه. ما قمت به أنني سألت الذكاء الاصطناعي وتحديدا شات جي بي تي عن إمكانية أن يصوغ لي كلمة جديدة، أن ينحت لي كلمة جديدة في اللغة العربية تدل على هذين المعنيين في الآن نفسه. فأعطاني هذه الاقتراحات الخمسة: تفاشؤم، تشافؤل، تفشؤم، تشافم، تفاؤم. بالكاد أستطيع قراءة هذه الكلمات. هو يحاول أن يغير ويبدل في بعض الأوزان حتى يعطي الكلمة التي طلبت منه أن يعطيني إياها. لو أردنا أن نحكم نحن في الحقيقة على الاختيار الروائي للكلمة مقارنة بخيارات الذكاء الاصطناعي، يعني نترك هذا لذوقكم في الحكم على هذه الكلمة. مثال آخر: هناك كلمة أضيفت إلى معجم اللغة الإنجليزية قبل سنوات قليلة تتحدث عن الأشخاص الذين يسوفون أعمالهم، يؤجلونها، يماطلون من خلال يعني لا يقومون بالأعمال إلا بعد شرب القهوة. فوضعوا كلمة تعبر عن هذه النوعية من الناس، والكلمة مزيج من كلمة قهوة وكلمة مماطلة أو تسويف. أخضعت أيضا شات جي بي تي لنفس الاختبار، طلبت منه أن يضع لي كلمة عربية تعبر عن هذين المعنيين في الآن نفسه، فكانت الاختيارات قهسويف، سقهوة، تقهويف. كلمات غير مفهومة، نطقها صعب. حاول فقط أن يضع حرف السين مع القهوة، السين يدل على المستقبل زائد كلمة قهوة، لكن الكلمات غير مقبولة يعني على السمع. فكرت في بدائل، خرجت بهذه الكلمات الثلاث: التقهي أو الإقهاء، ونحن نقول التقهوي أو التقهوي. وعندما وجدت في معاجم اللغة العربية، بحثت في معاجم اللغة العربية، وجدت من هذه الكلمات الثلاثة كلمة الإقهاء، لكنها تدل على الإدمان على شرب القهوة، بالتالي لن تكون صالحة للتعبير عن معنى التسويف في هذا المقام. هناك رواية لكاتبة عمانية عنوانها باللغة العربية سيدات القمر، وهذه الرواية ترجمت للغة الإنجليزية، لكن المترجمة لم تترجمها بهاتين الكلمتين سيدة وقمر، رغم أن الترجمة تبدو سهلة. اختارت اختيار آخر، وهو أجرام سماوية، للتعبير عن أنهن سيدات أو أقمار أو من هذا القبيل. وكان هناك تعليل لهذا الأمر،
أنها لو ترجمت سيدات القمر ترجمة حرفية للغة الإنجليزية، فلهذه الكلمة دلالة تعود للقرن التاسع عشر، تعني بعض الأوصاف السيئة الخاصة بالنساء، وهذا غير مقصود طبعا بالرواية. وبالتالي الترجمة إن تضمنت منحا ثقافيا في بعض الأحيان قد يعجز الذكاء الاصطناعي عن الإتيان بالكلمة المناسبة أو التعبير الدقيق جدا. مثال أخير أتحدث فيه عن الكلمات المفردة. هذه رواية معروفة طبعا، ترجمت للغة العربية يعني حوالي 10 مرات، وفي المرات العشرة كان العنوان إما العجوز والبحر، 4 مرات وردت الترجمة العجوز والبحر، و5 مرات وردت الشيخ والبحر. طلبت من شات جي بي تي أن يقترح لي ترجمات أخرى مع المحافظة على الكلمة الأولى الشيخ، لا يغير الشيخ، فقط يغير الكلمة الثانية، فكانت الشيخ هو الموج، الشيخ هو اليم، الشيخ هو اللج، الشيخ هو الغمر والتيار والسر الأزرق والفضاء الأزرق والمحيط والماء الكبير والمرآة الزرقاء. وفي المرة الثانية طلبت منه أن يحافظ فقط على الكلمة الثانية كلمة بحر ويغير الكلمة الأولى، فكانت الشيخ هو البحر، العجوز هو البحر، الكهل، الهرم، الرجل، المقاتل، الصياد، العابد، الغريب، الناسك. أسأل نفسي يعني لماذا 9 مترجمين لم يعني يخرجوا عن ترجمتين فقط، في حين شات جي بي تي أعطاني 20 بديل. هذه ليست قدرة، هو فقط قدم مترادفات في الحقيقة، لكن جميع هذه الكلمات لا تصلح يعني لمن يدقق أو يقرأ الرواية، رغم أنها تتحدث عن صياد، لكن المترجمين أنفسهم يعني بيّنوا سبب تجاهلهم للكلمات الأخرى. فمثلا دلالة كلمة رجل عجوز في النص الأصلي لم يستخدم كلمة صياد، رغم أن كلمة صياد موجودة في الإنجليزية. هيمينغواي اختار الرجل العجوز ليبرز البعد الإنساني والوجودي للشخصية، لا مجرد المهنة. فالعنوان يضع الشيخ في مواجهة البحر لا كمهنة بل كرمز للصراع بين الإنسان الضعيف والطبيعة الواسعة. يحضرني هنا يعني رأيان مهمان يتعلقان في مسألة الترجمة، سأذكرهما قبل الانتقال للترجمة في داخل السياق. عبارة نقلتها عن عبد الفتاح كليتو في كتابه جدل اللغات، يذكر أن القدماء، يقول بالضبط على لسان عبد الفتاح كليتو، يقول: يحضرني هنا الإشارة إلى أن القدماء لم يكتفوا بالاستهانة بالترجمة ونبذها من تفكيرهم، بل يخيل إلينا أنهم حرصوا عن غير عمد على جعل مؤلفاتهم غير قابلة للتحويل، فطوروا صياغات وطرقا في التعبير وأساليب تستعصي على النقل. ولعل أحسن مثال على ذلك مقامات الحريري، فهو كتاب تقول كل عبارة من عباراته لن تستطيع ترجمتي، فكأن الحريري بذل أقصى ما في وسعه ليحمي كتابه ويقيه من تسلط لسان الآخر. فمن يا ترى قد يقدم على ترجمة رسالة تقرأ طردا وعكسا دون أن يطرأ عليها تغيير، أو رسالة تقرأ من أولها بوجه ومن آخرها بوجه آخر، ومن قد يتجاسر على ترجمة رسالة إحدى كلماتها معجمة والأخرى مهملة، حتى صار الحريري رمزا لكتابة لا يجب إعادة إنتاجها. بالمقابل بعض الروائيين العرب يكتبون وهم يفكرون في مترجمهم المحتمل، فيعملون على تيسير مهمته باجتنابهم للتعابير والإحالات التي قد لا تتلائم مع أسلوب لغة أخرى. إن الهدف البعيد في هذه الحالة ليس كتابة رواية ونشرها بالعربية، بل إصدارها مترجمة.
وهكذا فأثناء صياغتها تكون متطلعة للانتقال إلى الإنجليزية أو الفرنسية. إنها مكتوبة حرفيا من أجل هاتين اللغتين. عبد الفتاح كليطو نفسه يعني يقول، ويعني كتبه يعني ترجمت، يقول: أعترف أنه كثيرا ما أتيحت لي فرصة التعبير عن عدم تسامحي اللغوي. كان من عاداتي أن أهدي كتبي عند ظهورها إلى صديق فرنسي قديم رأيته ذات يوم بعد غيبة طويلة، فسألني إذا كنت قد نشرت شيئا. أجبته: نعم، لكني لم أبعث إليك كتابي لأنه باللغة العربية. رد علي متعجبا: أنا أعرف العربية جيدا. فخجلت من نفسي. كنت أعلم بالفعل أنه درس هذه اللغة وأنه يتقنها، بل أنه فضلا عن ذلك نقل إلى الفرنسية كثيرا من الروايات العربية. كنت أعلم كل هذا، ومع ذلك فقد أنكرت عليه معرفته لغتي. عماء ونسيان لا يغتفران. سادت بيننا لحظة انزعاج متبادل إلى أن تفرقنا، ومن غريب الصدف أنه هو نفسه الذي نقل إلى الفرنسية بعد مدة قليلة كتابي لن تفهم لغتي، وكأن لسان حاله يقول: بل سأفهمها. في هذا المقام أود أن أشير إلى أن العربية لديها قدرة أحد من خلال الأبنية الكثيرة الموجودة فيها، من خلال الاشتقاق، من خلال هوس الكثير من يعني المتخصصين أو الهواة يعني بالألاعيب اللغوية. هذه المهارة حتى لو كانت على سبيل اللعب، يعني هي تمكن الشخص من تقديم صياغات أو اقتراحات لكلمات قد تكون مستعصية. هذه أمثلة أخرى. أنا فقط سأقرأ، يعني بقي أمامي دقيقة. هذه قصيدة ترجمها يعني شخص متخصص في الترجمة متقن. يقول: إذا الشر يوما سرى وانتشر وعم الخراب قلوب البشر، سيأتي الضياء ليمحو الدجى ويكسو الربيع غصون الشجر. بالمقابل الترجمة الآلية كانت: سيجيء كالورق الأخير يهوي وتجزع منه شجر الدياجر، والريح تسلب ما تبقى في الغصون وتنذر الأرض المدمرة أو المدمرة المقابر. أنا طلبت بالضبط من شات جي بي تي أن يقدم نفس القافية ونفس البحر. كان عاجز بصراحة عن مجاراة القصيدة التي ترجمها شاعر، ليس شاعرا وإنما مترجم يحب الترجمة الأدبية ليس أكثر. سيأتي كرعد شعاع الضحى يريح الضباب يجلي النظر، سيأتي لواقح فيها الغنى، سيأتي عوارض فيها العبر، سيأتي يشق عنان السماء، سيأتي مع الشجو عند السحر، سيأتي كومض السنة في الدجى، سيأتي سريعا كلمح البصر، سيأتي كطل الندى في الربا، سيأتي كغيث هما وانهمر، إلى آخر القصيدة. مجرد أن أبدأ بقراءة الجهة الأخرى يعني لا أشعر أنني أريد أن أكمل القراءة. لذلك يعني لا زال أمامنا فرصة كعاملين في مجال الترجمة، ربما عقد أو عقدين الله أعلم، لكن قدرة الذكاء الاصطناعي هذا اليوم غير قادر على إنهاء وظيفة المترجم. أكتفي بهذا القدر وشكرا جزيلا. شكرا الدكتور لؤي بدران على هذا البحث العلمي الباهر. والآن مع الدكتور عماد الزبن من جامعة الإمارات العربية المتحدة بالعين، الذي سيقدم لنا ورقة بحثية بعنوان الترجمة التوليدية للكيانات اللغوية الانزياحية، مثل من الذكاء الاصطناعي تشات جي بي تي. الدكتور عماد الزين، تفضل. عماد الزبن. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي بداية أن أتقدم بعظيم الشكر إلى هذه المؤسسة الوطنية الراقية وإلى كل
من حضر وحاضر في هذه الجلسة المعرفية، وعلى هذه الاستدامة في خدمة المعرفة، ولهذه الجلة ممن أكملوا أهلة العلم فأبدرت وذكوا فروعه فأثمرت. وأعدكم إن شاء الله أن هذا العرض سيكون يعني قصيرا وموجزا، فإني يعني أشفق بعد هذا الوقت الطويل على أن أتكلم في يعني كلام طويل ربما يستطيله مشغول أو يستثقله ملول. سأتحدث في هذه العجالة عن الترجمة التوليدية للكيانات اللغوية الانزياحية، مثل من الذكاء الاصطناعي. وسأحاول في هذا العرض أن أغطي هذه المحاور الخمسة. سأعرض مشكلة الدراسة، وسأعرض أهمية الدراسة والافتراضات التي انبنت عليها هذه الدراسة، والمنهجية التي اتبعتها في محاولة الوصول إلى إجابة عن أسئلة هذه الدراسة، وأيضا الكلام في التباين في الترجمة بحسب التفريع المقولي في الإدراكيات البلاغية، ثم أحاول أن يعني أصل إلى النتيجة المركزية التي ربما تكون كافية بحسب هذا الجهد، ولكنها ستنتج يعني أسئلة جديدة. فكما يقول علماء المناهج، الإجابة العظيمة هي التي تستطيع أن تشتق منها أسئلة جديدة ومستأنفة. هذا رابط لمن يريد أن يحتفظ به. هذا الرابط هو يعني فيديو مختصر جدا، ولكنه يعني يحمل شحنة معرفية كبيرة في تاريخ تطور العمل في الآلة والترجمة في الآلة. في الحقيقة نحن مع زملائنا، يعني نحن في يعني معاشر لسانيين مع زملائنا المترجمين، لا ندخل في يعني حقولهم دخول الممارس، ولكننا نحاول أن نضع بين أيديهم جملة من الأسئلة المعرفية التي يمكن أن تكون يعني منطلقا لعملهم أو منطلقا لحالة التطوير في الترجمة الآلية. هذا ما يعني نتغياه في هذا المبحث وفي هذه الدراسة وفي هذا العرض. المشكلة التي حاولت هذه الدراسة أن تعالجها هي ما درجة كفاية الترجمة التوليدية في نقل الكيانات اللغوية الانزياحية، وما أبرز العقبات والتحديات التي تواجهها في سبيل هذه الغاية. طبعا طبعا هذه المشكلة يمكن أن تنحل إلى مجموعة من الأسئلة تتهدى بها هذه الدراسة الوصول إلى النتائج المرجوة. من هذه الأسئلة: ما الفروق المركزية بين الترجمة الآلية والترجمة التوليدية في درجة الكفاية؟ ما العقبات التي تواجهها الترجمة التوليدية بالذكاء الاصطناعي في مجال ترجمة الأنساق الانزياحية؟ هل تتباين درجة كفاية الترجمة التوليدية بالذكاء الاصطناعي بحسب تباين التفريع المقولي في الأنساق الانزياحية والتصور البنيوي؟ ما الشروط المركزية في كفاية ترجمة الانزياح بالانزياح في التفريع المقولي في الترجمة التوليدية؟ الصورة الكبرى هنا أننا نتكلم عن ترجمة الانزياح، وعليه فإننا نقول: ما الانزياح ابتداء؟ الانزياح ابتداء هو هذا الكيان اللساني الذي لا يخضع لسلطة التبادر، يعني بمعنى أنني عادة أحتاج معه إلى ما هو فوق المستوى الإدراكي في الاستقبال، فيدخل في ذلك كل حالة عدول: الاستعارات والمجازات والتشبيهات والكنايات والتعريض. أي كيان لساني هو يعني متعال عن سلطة التبادر، والتبادر هو فهم المقصود بمجرد تصور أطراف الكلام أو علاقات العبارات، وهذا هو المستوى الإدراكي. ولا شك أننا ابتداء في المستوى البشري سنقف على مشكلات حقيقية يعاني منها المترجمون في ترجمة هذا المستوى من اللغة اللي هو المستوى الانزياحي. إذن ابتداء سنفترض بأن الآلة أيضا ستقف أمام مجموعة من العقبات والتحديات في ترجمة هذا النوع من النصوص الانزياحية. ومن هنا تأتي أهمية هذه الدراسة، لأنها في الحقيقة يعني تحاول أن تخاطب
الحالة التثاقفية التي تتصل بها الحالة الترجمة، وتتصل أيضا بمنحى التطوير الإلكتروني ومنحى تطوير الذكاء الاصطناعي في الترجمة الآلية. المعيار الكبير كان كيف نستطيع أن نصل بالترجمة ترجمة الذكاء الاصطناعي من حالة الترجمة إلى حالة التوطين في الترجمة، وهل يمكن للآلة فعلا أن تصل إلى حالة التوطين؟ وللإجابة وللإجابة عن هذا السؤال فإننا ابتداء نريد أن نعرف ما هي العقبات التي نقف معها في ترجمة الانزياحات. نحن هنا أمام عقبات نسقية متعلقة في البناء في الكيان اللساني، لأننا أمام حالة خفاء وظهور، أمام حالة تناقض، أمام حالة تعدد تكثر في المعنى، أمام حالة تكثر في الوسائط في الانتقال بين الظاهر والمضمر، بين المقصود والمخبأ، بين المبين والمؤول. هذه الحالة كيف ستتعامل معها الآلة إذا كانت هي حالة تحدي أمام الإنسان المترجم الذي نحن عادة نتعامل معه ضمن استراتيجيات الوصف وليس ضمن استراتيجيات التوصيف، لأن استراتيجية الوصف هي التي تخاطب العقل الإنساني في حين استراتيجية التوصيف هي التي تخاطب العقل الآلي. فالمنهجية التي قامت عليها هذه الدراسة، وأنا يعني أعرض الدراسة عرضا كاملا، ويمكن لمن يعني يجد فيها سؤالا ما أن يرجع إلى هذه الدراسة وأن يقرأها. كذلك سأتجاوز عن الأمثلة الكثيرة الموجودة في الدراسة لمن يريد أن يقرأها في البحث. هذه الدراسة انتهجت طريقين. الطريق الأول هو الطريق النظري والذي يقوم ضمن مهاد مفاهيمي نبين فيه ما المقصود بمصطلحات الترجمة الآلية وما المقصود بالمصطلحات اللغوية في هذا الإطار، وأيضا نتكلم على التطبيق، المنحى التطبيقي. والمنحى التطبيقي أنا حقيقة وقفت أمام يعني مشكلة ممكن أسميها مشكلة منهجية أو الإبستمولوجية، أنني كنت أحيانا أطلب من الذكاء الاصطناعي أن يترجم مثلا حالة معينة أو كيان لساني انزياحي معين. الإشكال أنني اكتشفت أنني أقرأ الترجمة بموجب النسق الثقافي الذي عندي أنا، وتنبهت إلى أنني ربما أقع في حالة تضليل استقبالي، وكان علي فورا أن يعني أتجاوز عن هذه العقبة يعني لضمان سلامة النتائج. ففكرت في أن أطلب من زملائي غير العرب أو غير الناطقين بالعربية أن يكتبوا لي فقرة صغيرة عن الترجمة التي قدمتها الآلة، لأنني من خلال هذه الفقرة سأعرف كيف استقبل من يحمل نسقا ثقافيا ومعرفيا آخر كيف استقبل هذه الترجمة. ولذلك استطعت من خلال هذه الاستراتيجية، استراتيجية التعدي، أن أضع أو التعدية أن أضع ضوابط واضحة لدرجات الكفاية في الترجمة. وضعنا طبعا مجموعة من الافتراضات المبدئية ثم حاولنا فحص هذه الافتراضات. فكانت الافتراضات يعني المقارنات كثيرة. عندي أنا مقارنة ما بين الترجمة الآلية والترجمة البشرية، ثم مقارنة بين الترجمة البشرية والترجمة التوليدية، ثم مقارنة بين الترجمة التوليدية والترجمة البشرية. وهذا احتاج إلى يعني عمل كبير، ولكنه في المحصل جعلني أطمئن إلى حد ما إلى النتائج التي توصلت إليها. وافترضنا ابتداء بأن الانزياح سيكون عقبة كبيرة، ترجمة الكيانات الانزياحية سيكون عقبة كبيرة حتى أمام الذكاء الاصطناعي، أي أمام الترجمة التي هي أقرب إلى التوطين منها إلى مجرد النقل والترجمة. لكن الشيء اللي يعني لفت النظر أننا عندما أتينا إلى التفريع المقولي، وأنا أقصد بالتفريع المقولي هنا الانزياح المفرع إلى الصورة الأنطولوجية والصورة البنيوية والصورة أو النوع الاتجاهي. يعني نحن في الانزياح نقسمها في مباحث اللسانيات الإدراكية والبلاغة الإدراكية إلى هذه الأنواع الثلاث. أردت أن أطرح سؤالا جديدا في هذه الدراسة: هل هناك تباين في الترجمة الآلية بين هذه التفريعات المقولية؟
هل يمكن أن تكون مثلا ترجمة الانزياحات الأنطولوجية أضبط في درجة الكفاية من الانزياحات البنيوية، أو البنيوية أضبط من الانزياحات مثلا الاتجاهية؟ وبدأنا بالعمل في موجب هذه الرؤية. العجيب أننا توصلنا إلى شيء يعني فاجأني أنا حقيقة، وهو أن الذكاء الاصطناعي، طبعا نحن لم نصل إلى ذكاء اصطناعي عام إلى الآن، يعني البشر لم يصلوا إلى ذكاء اصطناعي عام، نحن ما زلنا نتكلم في الذكاء الاصطناعي الضيق. ولذلك ضمن هذه الرؤية وضعنا مجموعة كبيرة جدا أشبه بالمدونة من الانزياحات الأنطولوجية والانزياحات البنيوية والانزياحات الاتجاهية. كأن نقول مثلا أنت في عيني، أنت في عيني، هذا انزياح مثلا اتجاهي. أنت فوق رأسي أو على رأسي، هذا اتجاه، هذا مثلا انزياح اتجاهي أو فضائي. عندما أقول مثلا الحوار حرب، الحوار حرب بين متخاصمين، أو المناظرة حرب بين متخاصمين، فأنا هنا أمام انزياح بنيوي. عندما أقول مثلا، عندما آتي إلى أحاول أن أعمق النسقية المجردة من خلال تصورية حسية متأصلة، كان أجعل على سبيل المثال الأفكار مثلا غيوم، أو الأفكار رياح تدور حولنا، فنحن هنا أمام انزياح أنطولوجي. وضعنا هذا الثبت الكبير وبدأنا يعني نطبق ونفحص درجة الدقة من خلال الاستعانة بزملائنا من غير الناطقين أو بالعربية، حتى يعني نهرب من تحدي الطغوة النسق الثقافي عند المتلقي. فالنتائج التي وصلنا إليها أن الذكاء الاصطناعي كان يعني يقدم درجة كفاية غير مرضية إلى حد ما. طبعا إذا رجعنا للبحث سيكون هناك تحويل لهذا الكلام العام إلى يعني قيم إحصائية واضحة في يعني في العناصر الثلاث أو في التفريعات الثلاث. إلا أنني لاحظت أنه في المقولات التفريعية الأنطولوجية كان أنجح بكثير من المقولات التفريعية الاتجاهية. الإشكال الأكبر كان عنده في يعني في المقولات الاتجاهية أو الفضائية. أنا ما عرفت السبب، يعني ما عرفت لماذا هو أخفق تحديدا في الانزياحات البنيوية. فكرت كثيرا في محاولة أن أجيب عن هذا السؤال، لكن قلت لعلي يعني أتركه لزملاء المترجمين أو لزملاء العاملين في إطار اللسانيات الترجمية. إلا أنني وضعت تصور مبدئي قد يساعد في فتح مضان جديدة للتساؤل في هذه النقطة، ويشرع بابا جديدا للاستئناف النظر، وهو أن التفريع المقولي اللي قائم على الانزياح الاتجاهي، كقولنا أنت فوق رأسي أو أنت على يميني يعني تساعدني دائما، هذا النوع يحمل شحنة مضغوطة دلاليا كثيرة جدا. هذه نقطة. النقطة الثانية، هذا النوع فيه توسطات قرائنية أكبر من النوعين الآخرين. هذا النوع النسق الثقافي فيه مشحون أكثر، مضغوط أكثر. فلذلك قد تكون هذه قد تكون هذه هي الأسباب التي تؤدي إلى ضعف الترجمة التوليدية القريبة من التوطينية في التفريع الاتجاهي عن النوعين الآخرين، وهما الأنطولوجي والبنيوي. يعني أرجو أنني لم أثقل عليكم، أكتفي بهذا وأذهب بهذا إلى ما قاله أبو حيان التوحيدي: حسبك من القلادة ما أحاط بالجيد. شكرا لصبركم علي، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله. نشكر الدكتور عماد الزبن أمتعتنا بهذا العرض العلمي. والآن مع الورقة البحثية الأخيرة في هذه الجلسة التي سيقدمها لنا الأستاذ الدكتور العبيدي بو عبد الله من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية بأبو ظبي، بعنوان ترجمة المفاهيم العلمية بتقنيات الذكاء الاصطناعي، التحديات والآفاق. الدكتور العبيدي بو عبد الله، لك الكلمة فلتتفضل.
زملائي الباحثين، طلبتنا الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. بداية أشكر الأرشيف والمكتبة الوطنية على تنظيم هذا المؤتمر الذي يناقش موضوعا من الموضوعات الهامة التي تربط بين المنجز الترجمي وتقنيات الذكاء الاصطناعي. بداية، إذا كان غالبا المتحدثون يعتذرون عن الإطالة في الكلام، فإنني ولأنني الأخير في هذه الجلسة سوف أعتذر لحضراتكم على الاختصار، وأيضا لأن زملائي في هذه الجلسة وفي الجلسة السابقة قد استفاضوا في عرض الأمثلة التي تبين القصور والتقصير الذي يطال برامج الذكاء الاصطناعي. الأوراق البحثية السابقة تحدثت عن هذا القصور في اللغة عموما، في الأمثال، في الخطابات التواصلية، في الشعر، في الرواية، وبعضهم لمح إلى المصطلحات أو إلى العبارات الاصطلاحية مثل ما أشار إلى ذلك الأستاذ الدكتور صديق جوهر في ورقته البحثية. وهذا في الحقيقة الذي تركز عليه هذه ورقتي البحثية، وهو ترجمة المفاهيم العلمية بتقنيات الذكاء الاصطناعي، التحديات والآفاق. سوف أعرض الخطوط الأساسية للورقة البحثية. في البداية وفي مقدمة البحث لم أرى داعيا إلى أن أذكر الجوانب التاريخية لتوظيف الذكاء الاصطناعي في الترجمة، فهذا مبثوث في الدراسات، ولكن ما يهمنا فقط هو هذا الواقع الذي نشهده جميعا، والذي تفيد الدراسات بأنه يترجم يوميا ما يقارب 100 مليار كلمة، بل ربما العدد أكبر من هذا بكثير، حيث إن دراسة في 2018 ذكرت أن ما يترجم هو 143 مليار كلمة يوميا. وللأسف تشير دراسات أخرى إلى أن نصف هذا العدد فيه سوء للترجمة، وطبعا الشركات التي لها علاقة بالموضوع ببساطة ترجع الأمر إلى أخطاء أو إلى خطأ فني، كرد على ما قاله فريق من الباحثين في جامعة كاليفورنيا عندما اكتشفوا أخطاء فادحة وفاضحة لهذا العمل الترجمي، فكان الجواب أن السبب هو خطأ فني. ونتساءل ما طبيعة هذا الخطأ الفني؟ هل هو تقني بحت أم أن هنالك أسباب أخرى هي التي نسعى إلى تعقبها؟ تساؤلات هذا البحث هي ثلاثة: ما واقع ترجمة المفاهيم العلمية في بيئة الذكاء الاصطناعي؟ ما التحديات التي تواجهها ترجمة المفاهيم العلمية بتقنيات الذكاء الاصطناعي؟ ثم ما مستقبل ترجمة الأنظمة المفهومية العلمية بتقنيات الذكاء الاصطناعي؟ محاور البحث: تقنيات الذكاء الاصطناعي وصناعة المعرفة، واقع ترجمة المفاهيم العلمية في بيئة الذكاء الاصطناعي، تحديات ترجمة المفاهيم، وأخيرا آفاق الترجمة. يفترض هذا البحث أن توظيف التطور التقني الكبير الذي شهده مجال الذكاء الاصطناعي في ترجمة المفاهيم ما زال به بعض القصور النسبي الذي يكفل له نقل المفهوم العلمي من لغة إلى أخرى بالحمولة الدلالية نفسها. أهداف البحث: الوقوف على إسهامات تقنيات الذكاء الاصطناعي، توصيف واقع تقنيات الذكاء الاصطناعي في المجال المعرفي عموما واللسان الترجمي على الخصوص، الكشف عن أبرز التحديات التي تواجهها عملية ترجمة المفاهيم العلمية بالذكاء الاصطناعي، وأخيرا تقديم تصور يرسم آفاق المفاهيم العلمية في مستقبل التطور العلمي وتراكم المعرفة. أهمية هذا الموضوع تنبثق من أهمية
أولاً المفاهيم العلمية داخل الأنظمة اللسانية للغات البشرية، ومن قيمة ترجمة تلك المفاهيم من لغة إلى أخرى لتعزيز التواصل اللساني مع المحافظة على الخصائص الفونولوجية والإفرادية والتركيبية والدلالية لكل نظام. ثم أيضاً تنبع الأهمية من تنمية الروابط الحضارية والإنسانية بين الناطقين بتلك اللغات. وأخيراً معالجة مسألة تتعلق بمجال الذكاء الاصطناعي الذي تعد جميع الأبحاث والدراسات الحالية المتعلقة به دعماً معرفياً بامتياز لتعزيز مواطن القوة وتعقب التحديات التي تعيقه. الدراسات السابقة للموضوع في الحقيقة هي كثيرة ويمكن تقسيمها إلى 4 أصناف. هنالك دراسات تتعلق بترجمة المصطلحات والنصوص العلمية، يعني وربطها بالفعل الترجمي المجرد. والصنف الثاني دراسات تتعلق بالترجمة الآلية والدراسات تتعلق والذكاء الاصطناعي، وهنالك قليل من الدراسات التي تربط بين المفاهيم العلمية والذكاء الاصطناعي. لماذا التركيز على المفاهيم العلمية؟ لأن المفهوم العلمي كما هو معلوم له قيمة كبيرة في التطور المعرفي، أولاً داخل الحقل المعرفي الواحد، ثم بعد هجرة المصطلحات من مجال إلى مجال في الحقول البينية. هذه بعض الدراسات السابقة، ويغلب عليها كما قلت حديث عن جوانب لا تتعلق فقط بربط ترجمة المفهوم بتقنيات الذكاء الاصطناعي، ولكن بعضها يتناول مثلا الآثار الأخلاقية، وبعضها يتناول مهنة الترجمة، وبعضها يتحدث عن تطور المفاهيم العلمية لدى المتعلمين. ننتقل مباشرة إلى واقع ترجمة المفاهيم العلمية. في هذا المحور تناولت بالتفصيل حديث عن 10 برامج للذكاء الاصطناعي وتوصيفها وبيان وظائفها والخلفيات التقنية الرياضية والمنطقية التي بنيت عليها. في العنصر الثالث حديث عن تحديات ترجمة المفاهيم العلمية، وفيها تحدثت عن التحدي الأول وهو التفريق بين الدلالات العرفية الاجتماعية والدلالات الاصطلاحية، وهذا طبعا ما أشير إليه سابقا في أن الجانب السوسيوليساني والجانب الثقافي والأنثروبولوجي والتواصل بشكل عام له أثره في ترجمة المفاهيم، الدلالات اللسانية عموما والمفاهيم العلمية. ثم تمثل الحقول المعرفية، لا يكفي الوقت لعرض الأمثلة. أحيانا نقدم مصطلحا لبرنامج ذكاء اصطناعي لترجمته، فهو يترجمه بالمقابل الذي يستخدم في هذا المصطلح في مجال آخر. لنأخذ على سبيل المثال مصطلح الصرف، فهو في اللغة علم يعنى بدراسة بنية الكلمة، وفي الاقتصاد وفي الجوانب المالية هو تحويل العملات، وفي الري قنوات الصرف، يعني هذا أيضا مفهوم مختلف. فإذا قدم هذا المصطلح إلى البرنامج للترجمة وكان خارج السياق لا يمكن أن يضبط المفهوم بعلاقته بالمجال الذي يستخدم فيه. التحدي الرابع وهو العجز عن الترجمة لغموض المفهوم، ولا نستغرب إذا وجدنا هذه الإجابة في الكثير من الحالات عندما نقدم مصطلحا أو مفهوما علميا، أن تكون الإجابة من شات جي بي تي على سبيل المثال إن المفهوم غامض، ويقدم بعض الاقتراحات التي تكون بعيدة كل البعد عن المصطلح الدقيق. وأخيرا الحاجة إلى تطوير الخوارزميات، وهذا برأيي هو مربط الفرس كما يقال. الجوانب التقنية التي تبنى على خوارزميات دقيقة ومفاهيم منطقية هي التي يمكن
أن تعالج لنا أي قصور أو تقصير في هذا المجال. أخيراً، آفاق الترجمة أولاً تأكيد لما ذكرته الدراسات، هو أن الذكاء الاصطناعي رغم ما يقال عنه إلا أنه يكتسح جميع مجالات الحياة رغم كما قلت قصوره وتقصيره. وثانياً، تحديات ترجمة المفاهيم مرتبطة بطغيان الجانب الاقتصادي للنشاط الترجمي وبقاء بعض الثغرات المعرفية والإبستيمولوجية بين المترجمين وغيرهم من التقنيين واللسانيين. وأخيراً، الحاجة التكاملية بين القدرات البشرية والإمكانات التقنية في مجال الترجمة. من التوصيات التي ذكرتها في نهاية الورقة البحثية هي 3 توصيات. أولاً، إن من الضروري التنسيق بين التقنيين واللسانيين وكل من له علاقة بمجال الفعل الترجمي واللساني، وأن ما توصل إليه اللسانيون وعلماء المصطلح وعلماء الدلالة وعلماء الأنطولوجيا هذا ليس ترفاً معرفياً دعت إليه سيرورة العلوم، بل إن تلك المفاهيم تمد حقل مجال الأنشطة التكنولوجية في الصناعة الترجمية الحاسوبية وغيرها بما يمكن أو يمكن من تحقيق الأهداف اللسانية والاقتصادية وتجاوز العقبات التي تعيق الترجمة. ثانياً، توظيف تقنيات الذكاء الاصطناعي في مجال الترجمة الفورية والكتابية أمر في غاية الأهمية، واكتساحه لهذا المجال خطر قد يهدد مهنة المترجم التي يوصي البحث بالتفكير في إيجاد بدائل مهنية ومهارية يمكن أن تسد الحاجة الاجتماعية والمادية للأفراد. وأخيراً، ضرورة إدراج تقنيات الذكاء الاصطناعي ضمن مقررات الترجمة وعلم المصطلح وعلم الدلالة وفلسفة اللغة، وليس كمساقات روافد لسد الفجوة بين العالم التكنولوجي وبقية التخصصات المستفيدة منه. أشكركم على حسن الاستماع. نشكر الدكتور العبيدي أبو عبد الله المتحدث الأخير في هذه الجلسة الأخيرة، ونستميحكم عذرا أيها الجمهور الكريم عن استقبال الأسئلة لضيق الوقت، وممكن يعني نوزع الشهادات حاليا. نذكر الأسماء بالترتيب. البروفيسور محمد حقي سوتشين. المتحدث الثاني الأستاذ الدكتور نزار قبيلات. والمتحدث الثالث الدكتور لؤي بدران. والمتحدث الرابع الدكتور عماد الزبن. وأخيراً الدكتور العبيدي أبو عبد الله. شكراً لكم جميعاً وإلى اللقاء.
نشكر الأستاذة ليلى العلي على إدارة الجلسة الثانية، والشكر موصول للمتحدثين في الجلسة. والآن ندعو الدكتورة موزة الطنيجي رئيسة قسم اللغات والآداب بجامعة الإمارات لرئاسة الجلسة الثالثة، فلتتفضل مشكورة. هي وفاء العقاد، هاي اوكي موجود. بس باقي طارق ما ادري. اذا ما حد خلاص هذا الشامسي موجود. اوكي. انتي اول عرض بيكون بس بعد المقدمة. في اسئلة صح في اخر الجلسة؟ لا ماشي وقت. واحد القدم مع بعض راحتكم. انتوا الاثنين ربع ساعة. يعني انا اقدم شوي وهي خليها تكمل. ايه مع بعض. هلا دكتورة حبيبي تفضلوا. مرحبا بكم في الجلسة الثالثة والأخيرة لهذا اليوم. نبدأها على عجالة، ولكن قبل أن نبدأ في هذه الجلسة أود تذكير الأساتذة الأفاضل بأن هذه الجلسة مدتها ساعة، ربع دقيقة لكل متحدث، ربع دقيقة ربع في 15 دقيقة. يعني أتمنى أن يتم الانتهاء من العرض. معنا في الجلسة هذه المتحدثة الأولى الدكتورة هدى الشامسي من كلية التقنيات العليا برأس الخيمة، تحدثنا عن ترجمة العقول، كيف يعيد الذكاء الاصطناعي تشكيل الحوار الثقافي، فلتتفضل مشكورة. بس كيف أحط العرض؟ بس لو حد يساعدني. لا اوكي. تمام. ممكن اتس اوكي؟ لا يبغى تعديل. تمام. ما عندي خيار. ما عندي خيار، ما عندي صلاحية. لا ولا واحد فيهم. اوكي. من بدايتها. اوكي. حتى ما في مجال للعب. اوكي تمام صار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورة هدى الشامسي من كليات التقنية العليا. سعيدة أولا بمشاركتي لمؤتمر الترجمة للسنة الثانية على التوالي. سعيدة بتواجدي مع القامات العلمية الكبيرة. إن شاء الله ستكون ورقتي البحثية قليلا مختلفة، لأني سأركز على الثقافة، على تشكيل الحوار، على الأمور الاجتماعية أيضا.
طبعا نعيش اليوم في زمن غير مسبوق من الترابط الثقافي واللغوي، لكن هذا الترابط لا يأتي دائما من البشر، فهناك طرف ثالث جديد بدأ يتسلل إلى طاولات الحوار الثقافي وهو الذكاء الاصطناعي. لم يعد الذكاء الاصطناعي مجرد أداة تقنية في الخلفية، بل أصبح فاعلا ثقافيا أيضا مؤثرا، يدخل في مجال الترجمة وإعادة الصياغة، أيضا يدخل في مجال آخر وهو إنتاج المحتوى، بل ويتدخل أحيانا في إعادة بناء المعنى ذاته عند الترجمة. سأناقش اليوم ليس فقط كيف تترجم الكلمات، بل كيف تترجم العقول. هل يمكن لنظام آلي أن يفهم روح الثقافة التي لا ينتمي إليها؟ هل يمكنه نقل القصص والتجارب ونماذج الشعر، أنتم شفتوها بعد ما قدر، والتجارب الإنسانية المعقدة دون أن يبسطها أو يشوهها أو يغير منها؟ وهل نحن كبشر مستعدون أن نفوضه بهذه المهمة، يعني اللي هي لها نقل ثقافات على البعد الثاني؟ طبعا خلفية وهدف البحث. طبعا نشأت فكرة هذا البحث من ملاحظة بسيطة، وهي الترجمة باستخدام الذكاء الاصطناعي أصبحت واقعا نعيشه كل يوم، ربما من خلال هواتفنا، ربما من خلال البريد، استخدامنا للبريد الإلكتروني، فربما في بعض الأحيان في المقالات، وحتى في الترجمة الفورية أثناء المؤتمرات أنتم ممكن تصير في بعض الأحيان ترجمات. لكن السؤال، هل تطور الذكاء الاصطناعي بالقدر الذي يؤهله ليكون وسيطا ثقافيا لا مجرد مترجم حرفي؟ وهل هذا التقييم، طبعا التقدم في الأداء اللغوي رافقه نضج في الفهم الثقافي أيضا؟ من هنا كانت صياغة أهداف البحث: التحول الرقمي في الترجمة، أهمية الذكاء الاصطناعي في تسريع الترجمة، تقييم قدرة الذكاء الاصطناعي على فهم الفروق أيضا الثقافية. إذن يهدف هذا البحث هو تقديم قراءة نقدية عميقة لأداء أنظمة الترجمة الذكية، ليس على أساس الدقة اللغوية فحسب، بل على أساس العدالة الثقافية والقدرة على حمل المعاني المجتمعية عبر اللغات دون فقدانها. لأنه في بعض الأحيان، أو في كثير من الأحيان، خلينا نكون واقعيين، في كثير من الأحيان تتم الترجمة ترجمة حرفية بدون ترجمة يعني ذات بعد ثقافي وأيضا اجتماعي. إشكالية البحث وأهميته. طبعا الترجمة ليست هي نقل كلمات من لغة إلى أخرى فقط، بل هي نقل رؤية للعالم، والمشكلة تبدأ حين يتولى الذكاء الاصطناعي هذه المهمة دون أن يملك تلك الرؤية، بمعنى أنه لا يفهم ثقافتنا، لا يعني معاني الكلمات الدقيقة، خاصة في بعض المفردات اللي هي ذات معاني عميقة عندنا في اللغة العربية. طبعا الإشكالية هنا ذات طابع فلسفي عميق: هل يمكن للذكاء الاصطناعي الذي لا يملك خبرة حياتية يومية ولا ذاكرة ثقافية أن ينقل تجربة إنسانية معقدة تشكلت في سياق مختلف تماما؟ ولما هذا مهم؟ لأن الخطأ في الترجمة الثقافية لا يعني فقط سوء فهم، بل قد يؤدي إلى تشويه الهوية الثقافية بأكملها. ذلك نلحظه في القصص، خاصة القصص العالمية، حين يتم ترجمتها من ثقافة إلى ثقافة أخرى. أنا لا أعني من لغة إلى لغة، من ثقافة إلى ثقافة أخرى، أو نقل صورة مبتورة عنها، خصوصا عندما تستخدم هذه الترجمات في السياقات الإعلامية أو السياسية أو التعليمية. إذن الترجمة الآلية تفتقر للفهم السياقي، صعوبة نقل الرموز الثقافية والمفاهيم الثقافية بالنسبة للمجتمعات، ضرورة حماية أيضا التنوع الثقافي اللي هو إحنا نبغي نخليه للأجيال المقبلة في نفس الوقت. طبعا عندنا المنهجية البحث صارت من خلال طبعا منهج تحليلي وصفي، دراسات كانت ما بين عندنا عام 2019 إلى 2024، وأيضا مقارنات مثل الزملاء اللي يعني عملوا بنفس السياق، الجوجل ترانزليتر، ديبل وغيرها من البرامج. طبعا اعتمد هذا البحث على منهجية تحليل نوعي مقارن، جمعت بين تحليل النصوص المترجمة وفق الأدوات المشهورة، مقارنة هذه النصوص بنسخ مترجمة من قبل بشر متخصصين، رصد الفروقات في تفسير الأمثال، السياقات والدلالات العاطفية لبعض المفردات. كما تم استخدام مقاربة نظرية مستمدة من نظرية الترجمة الثقافية ونظريات أخرى لفهم أثر المركزية الغربية المنضمنة أحيانا في أنظمة الذكاء الاصطناعي، خاصة أن أول الأشخاص اللي عملوا في برامج الذكاء الاصطناعي هم يعني على حسب بدأوا باللغة الإنجليزية. بمعنى آخر، لم نكتفي بسؤال هل الترجمة صحيحة، بل سألنا عن هل هذه الترجمة عادلة وفق معانينا إحنا العربية.
تطور الترجمة الآلية من خلال طبعا الإحصائيات العصبية، من خلال الثقافة التي لا تزال قائمة، أو استخدام آلية الانتباه لتحسين السياق. طبعا الترجمة الآلية تطورت من أنظمة قائمة على القواعد مثل رول بيز إلى أنظمة تعتمد على الإحصاءات، ثم إلى الآن وصلت إلى مرحلة الشبكات العصبية والتعلم العميق. كل مرحلة قدمت تحسنا في السطح اللغوي بالنسبة لنقل المفردات من معنى إلى من لغة إلى لغة أخرى. طبعا وفق القواعد الصرف البناء، لكن لم تصل إلى بعد المعاني العميقة المرتبطة بالسياق الثقافي. أيضا على سبيل المثال طبعا توجد الكثير من العبارات يعني ذات معاني عندنا احنا، خاصة المعاني اللغة العربية، ولكن غير موجودة، لا نستطيع ترجمتها إلى لغة إنجليزية. وفي بعض الأمثال أيضا توجد العديد من الأمثال الأجنبية لو ترجمناها للعربية لا تعطي نفس طبعا المفهوم. نتج البحث، إبراز نتائج بحث هذا البحث يمكن تلخيصها كالتالي. أولاً، أداء الذكاء الصناعي في الترجمة العاملة ممتاز عند التعامل مع نصوص تعليمية أو تقنية وذات مفردات بسيطة وليس مفردات عميقة. الأداء ينخفض بشكل ملحوظ عند التعامل مع نصوص أدبية وخاصة الشعر، لأن الشعر نحتاج أن نلمس إحساس الشاعر، وهو يعني ما نفتقده في الترجمة الحرفية. أيضاً لما يكون عندنا نصوص أدبية، سياقات سياسية أو دينية أو رمزية، طبعاً كل على حسب، ولكن هنا يأتي أهمية تواجد البشر لفهم ونقل المعنى الصحيح. أيضاً هناك ميل عام عند الذكاء الاصطناعي إلى تسطيح المعنى، أي تقديم صيغة مقبولة لغوياً، لكنها تفتقد إلى الفهم العميق الثقافي، مثل ما سرد زملائي أيضا، والأمثلة اللي ذكروها مثل الشعر وغيرها طبعا لا يستطيعون في بعض الأحيان، وخاصة الروايات. لما سألنا المترجمين، واحدة من المترجمات قابلتها قالت في بعض الأحيان أنا إذا فقط رواية، إحنا ما قلنا شعر، تحتاج إلى سنة كاملة لفهم القصد، لفهم المعنى، لنقل الثقافة أيضا، لأنها تتم المراجعة مع الكاتبة الأصلية في نفس الوقت. أيضاً أمثلة كثيرة أظهرت اختزال مفاهيم معقدة أو إزاحة معاني مجازية وتحويلها إلى ترجمة أيضاً حرفية. أثر الذكاء الاصطناعي على الحوار الثقافي. طبعاً الذكاء الاصطناعي اليوم لا يقتصر على الترجمة، بل يعيد تشكيل الخطاب الثقافي العالمي. لكن هل هذا يحسن التفاهم أم يخلق وهم التفاهم؟ بمعنى آخر، هناك فرق بين أن تفهم ما قيل لغوياً وأن تفهم لماذا قيل ومتى قيل وبأي نمرة كانت. أدوات الذكاء الاصطناعي قد تسهل الحوار، لكنها قد تعيد إنتاج الهيمنة اللغوية لثقافات معينة فقط، من خلال فرض أنماط معينة للترجمة تمحو من خلالها الخصوصية الثقافية بالنسبة للأفراد. إذن أثر الذكاء تسريع الحوار بين الثقافات، الحاجة إلى وعي نقدي، أيضاً الخطر من خلال إسقاط المعاني من خلال السياقات. التحديات الثقافية. طبعاً ترجمة النصوص الثقافية لا تتعلق بالمعنى الظاهري بل بالرموز وأيضاً السياقات، لذلك نحن نحتاج إلى تغذية ثقافية باستمرار لإعداد برامج ذكاء اصطناعي تغذى دائماً بالمعاني الصحيحة وفق الأزمنة الصحيحة، غياب السياق وتشويه أيضا ترجمة. أيضا عندنا من التحديات الأمثال والمجازات والمصطلحات المحلية، هي واحدة من التحديات الكبيرة اللي لم يستطع الذكاء الاصطناعي تعديها. طبعا الحلول والمقترحات، تغذية راجعة بشرية مثل ما ذكرنا، نماذج مبنية على بيانات سياقية وفق الوقت والزمن، تعلم تفاعلي. طبعا الحل لا يمكن في رفض الذكاء الاصطناعي لأنه صار مهيمن وحقيقة موجودة، بل هو بإعادة تشكيل بما يراعي الثقافة. نقترح بناء قواعد بيانات ثقافية محلية أيضاً وعالمية بالنسبة للغتنا العربية، تصميم نماذج مدربة على الرموز من خلال السياقات والأمثال، وأيضاً تغذيتها باستمرار. إحنا محتاجين خبراء الترجمة كلهم يتعاونون مع بعض عشان نطلع ببرنامج نحن اللي محطينه وفق طبعاً ثقافاتنا العربية. أيضاً إشراك المترجمين والمثقفين في تدريب هذه النماذج، والتقنية وحدها لا تكفي، لابد أن يعاد تمكين البعد الإنساني أيضاً في العملية.
الاستدامة في الترجمة، طبعا الترجمة المستدامة هي التي تظل مفهومة بعد سنوات رغم تغير اللغة والثقافة، لذلك نحتاج إلى أدوات مرنة تتطور باستمرار مع المجتمعات التي تترجم لها، وهذا لا يتحقق إلا حين نتوقف عن اعتبار الذكاء الاصطناعي بديلا ونبدأ باعتباره شريكا قابلا طبعا للتعلم. من أهم توصيات البحث أولاً تطوير مراكز بحثية تشرف على دمج الثقافة في التكنولوجيا، وضع معايير أخلاقية للترجمة الآلية تتضمن احترام الهوية الثقافية مثل ما قلنا الأبعاد اللي هي مثل الأمثال وغيرها من الأمور، فإحنا نحتاج إلى إدخالها إلى برامج الذكاء الاصطناعي عشان لما ننقل الصورة تكون بصورة صحيحة. إدخال مقرر الذكاء الثقافي في الترجمة في مناهج كليات اللغة والترجمة مثل ما أشار أيضاً لهذا الموضوع أحد زملائي سابقاً. أيضاً طبعاً دعوة طبعاً للبحث في هذا الموضوع المشترك. إذا كنا في السابق نترجم لنفهم الآخر فقط، فإننا اليوم نحتاج أن نترجم لنفهم أيضاً أنفسنا وثقافاتنا أيضاً، لأن الذكاء الاصطناعي قد يعيد تشكيل صورتنا عند الآخرين دون أن نشعر عبر نقله المفردات طبعاً بتكون بصورة خاطئة. فدعونا نسأل أنفسنا بكل جدية، هل نريد أن نرى عبر عيون الخوارزميات والترجمة أم نسمع عبر أصواتنا نحن نقل الثقافات؟ وشكرا جزيلا لكم. هذا كان نهاية سؤالي في النهاية. شكرا جزيلا دكتورة هدى على هذه المعلومات والعرض القيم. ننتقل الآن إلى المتحدث الثاني الدكتور هيثم زينهم من جامعة محمد بن زايد للعلوم الإنسانية، ليحدثنا عن مستقبل تعليم الترجمة الفورية في عصر الذكاء الاصطناعي، تكامل المهارات البشرية والتقنيات الذكية. شكرا لإدارة المؤتمر ولإدارة الجلسة الكريمة. لن أبدأ كعادة الباحثين واللغويين والمحاضرين من تعريف الترجمة والترجمة الفورية والذكاء الاصطناعي، لكن سأبدأ من سؤالين مهمين بني عليهما هذه الورقة. السؤال الأول وهو: هل يوجد بجواركم طفل في القاعة؟ من لديه طفل في القاعة يجلس بجواره؟ طيب، وإذا فرضنا أنه يوجد طفل في القاعة يجلس بجوارنا، ما الفرق بينه وبين الذكاء الاصطناعي ال AI؟ هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني: كيف نتعلم ولماذا؟ سؤال مركب من جزئين تتحكم إجابته الموضوعية في قضية عصرية مثارة بمتطلبات سوق العمل الرقمي، تكمن في كيف نعلم ولماذا. ليس من المنطقي ونحن في عصر الذكاء الاصطناعي ال AI وأدوات الشات GPT المتنوعة دقيقة المهمات أن ينحصر تقييم التعليم والتعلم في مجموعة من الدرجات تعبر عن مستويات للتذكر للطلاب متفاوتة في كفاءتها على حسب الفروق الفردية في الاستذكار وحفظ المعلومات. لقد أصبح من الواجب وفرض العين لا الكفاية أن يكون التعلم وعمليات التعليم لبناء إبداعية العقول، وأن تكون المعرفة للإبداع لا من أجل التذكير والنسيان. يجب أن تكون عمليات التعليم لصقل مهارات الإبداع والابتكار المبنية على الفهم الواعي لمنطق العلاقات لا لمعرفتها فقط. فرق كبير بين تعليم الطالب أن باي أو طه تساوي 3.14 كحفظ للقيمة، وبين إكسابه منطق هذه القيمة وسر علاقتها. كبرنا على هذا بأنها هذه القيمة، لكن ما السبب؟ لا نعرف السبب، لكن إذا توصلنا للسبب المنطقي فنستطيع أن نعلم الذكاء الاصطناعي أن يطور هذه العلاقة في علاقة جديدة. فرق كبير بين تعليم الطلاب كمثال من العربية الأفعال الخمسة، كل فعل مضارع اتصل به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة، وحفظ الطلبة لها بهذا الشكل بلا أدنى انتباه للعدد. كنا الأفعال الخمسة، وعندما قمنا بحصرها لهم ذكرناها لهم 3 ولم ينتبه أحد من الطلاب لذلك.
كيف نطالب الأجيال المعاصرة ونحن في عصر رقمي محوسب الإبداع والابتكار، والمدخلات المحصلة لهم متوقفة عند حد الحفظ والاستذكار؟ في هذا السياق نشأت فجوة كبيرة ناتجة عن التعلق بالمسلمات والتركيز عليها، واتهمت اللغات والعلوم الإنسانية بأنها المشكلة، لعل من عين الموضوعية والحيادية القول بأن تعثر حوسبة اللغات في العصور الأخيرة ليس راجعاً إلى طبيعتها، بل إلى المناهج المستخدمة في بحث مشكلاتها وقضاياها. في هذا السياق نشأت الفجوة بين الترجمة والذكاء الاصطناعي ليأتي هذا البحث وهدفه إصلاح البون بينهما. ففي عصر يتصارع فيه تطور التقنيات الرقمية تبرز الترجمة الفورية كأحد أبرز المجالات اللغوية التي عادت تقنيات الذكاء الاصطناعي تشكيل ملامحها. فلم تعد الوسائل الذكية مجرد أدوات مساندة أو أدوات تتجاهل كما يصنع البعض، بل غدت أطرافاً مشاركة للإنسان، أبى من أبى ووافق من وافق. وهنا نستطيع أن نقول: هل الذكاء الاصطناعي يستطيع أن يصل في يوم من الأيام إلى درجة مرضية في الأعمال التي يقوم بها الذهن؟ الإجابة في مختصرها نعم إن تعلم. من 10 سنوات كنا لا نتوقع، وعندما كنا نقول، أتذكر في أكثر من مداخلة لي، الذكاء الاصطناعي في يوم من الأيام سيصنع أن يقوم بتشكيل النصوص، بضبط النصوص، سيقوم بمهمات كذا وكذا وكذا، فيعترض البعض. الآن الذكاء الاصطناعي نستطيع أن نمشي به في الطرقات ويوجهنا ويكتشف من الأرض ما لا تراه العين بكل سهولة وبساطة. فهل يصعب عليه أن يترجم ترجمة فورية؟ لن يصعب عليه، لكن يتوقف الأمر كيف نعلمه وكيف ندربه. إن هذا النموذج يطمح إلى تقديم رؤية تعليمية جديدة ترسخ مبدأ الشراكة بين الإنسان والآلة، وتمنح المترجم الفوري أفقاً واسعاً لأداء الدور المنوط به، وذلك من خلال مجموعة من الأسئلة: ما أبرز التغيرات التي أحدثها الذكاء الاصطناعي في ميدان الترجمة الفورية؟ إلى أي مدى تستجيب مناهج التعلم الأكاديمية في البرامج الأكاديمية لهذه التغيرات؟ ما المهارات التقنية والمعرفية التي يحتاج المترجم الفوري إليها في العصر الرقمي؟ كيف يمكن بناء نموذج تدريبي يفعل الشراكة بين الإنسان والآلة؟ على هذا جاء البحث في 4 مطالب رئيسة. المطلب الأول الإطار النظري ومراجعة الدراسات السابقة ذات الصلة، ولن أقف عنده كثيرا. المطلب الثاني تحليل التحديات التي تواجه تعليم الترجمة الفورية في ظل الذكاء الاصطناعي. المطلب الثالث عرض الاتجاهات الحديثة مع دمج التقنيات الذكية في العملية التعليمية. المطلب الرابع تقديم النموذج التدريبي المقترح لتعليم الترجمة الفورية الهجينة. في الحقيقة لم أعتد دائما في مداخلاتي أن أطرح طرحا نظريا دون تطبيق. في النهاية سأقدم لحضراتكم نموذج بسيط تم تدريبه في خلال يومين على الترجمة الفورية. وهنا نسأل سؤال: هل يمكن أن تخرج الترجمة الفورية من مجرد غرفة مغلقة إلى فضاء واسع أم لا؟ بالنسبة للتحديات، حتى لا أطيل على حضراتكم، التحدي الأول هو الاعتماد على مناهج تقليدية كما ذكرنا في بداية هذا العرض. الاعتماد على مناهج تقليدية غير مهيئة للتحول الرقمي، وهنا لابد من مراجعة المناهج أو المساقات الأكاديمية في البرامج المتخصصة بالترجمة أو باللغات. القلق النفسي لدى البعض من اندثار المهنة. قد تحارب أو يحارب الذكاء الاصطناعي من بعض الشخصيات أنها بناء على الذكاء الاصطناعي فإن يكون للإنسان وظيفة بعد ذلك، فهي مهمة ستندثر. وهذه وجهة نظر ليست سديدة في وجهة نظر البحث، لأن الذكاء الاصطناعي سيحتاج الإنسان دائما. وتذكر في المداخلة سابقة قبل ذلك ذكرنا أن الذكاء الاصطناعي لا يستطيع أن يقوم من مهمات العقل البشري إلا مهمة واحدة، وهي التذكر والتحليل. أما بقية الأفعال التي يقوم بها العقل البشري فما زالت حتى الآن لا يستطيع أن يقوم بها الذكاء الاصطناعي. قصور التدريب العملي على أدوات الذكاء الاصطناعي، غياب التركيز على المهارات الحديثة المطلوبة. يجب في البرامج الأكاديمية المعتمدة على هذا ألا تتوقف عند تعليم الطالب عند الترجمة عن الصوت وكيفية إخراج الأصوات والترجمة وهكذا، لكن كيف يتعامل مع الذكاء الاصطناعي فيطوره ويخرج هذه الأمور. ضعف التنسيق بين أقسام الترجمة والتخصصات التقنية، وهذه مشكلة قديمة
قدم ظهور الذكاء الاصطناعي أن هناك بون دائما بين المتخصصين، فالمتخصص لا يعرف الذكاء الاصطناعي، والذكاء الاصطناعي المتخصص فيه لا يستطيع أن يحول المادة الموجودة في البرامج الأكاديمية إلى مادة يستطيع أن يفهمها الذكاء الاصطناعي، وهذه هي المشكلة. المطلب الرابع وهو الاتجاهات الحديثة في تعليم الترجمة الفورية نحو تكامل الإنسان والآلة، توقفت فيه عن قضية التلقين اللغوي إلى التمكين الرقمي وصولا لنموذج أوسع يركز على تمكين الطالب رقميا وإعداده كمترجم متعدد المهارات. لم يعد الهدف هو مجرد إتقان النطق والترديد، بل تنمية بعض المهارات مثل التفاعل الذكي مع واجهات الترجمة الفورية، تحرير المخرجات الآلية في الزمن الحقيقي، اختيار البديل الأنسب من خيارات يقدمها النظام الذكي، تحقيق توازن دقيق بين الحدس البشري والاقتراح الآلي. الترجمة الفورية التعاونية، دمج الأدوات الذكية في بيئة التعلم وإدراج مهارات جديدة في المناهج التعليمية. النموذج التدريبي كونته من خلال مجموعة من المحاور البسيطة، هي الرؤية العامة للنموذج ومكوناته بين المهارات البشرية المعززة والمهارات التقنية المضافة ومراحل التدريب لهذا النموذج ومرحلة التطوير بعد ذلك وتصحيح الأخطاء. دور الطالب أين؟ ليس مجرد متلقي للمعرفة، بل عنصر نشط يقوم بدور المحرر والمدقق، ويظهر حساسية لغوية عالية تجاه النبرة والمعنى والسياق. المدرس يتحول من دور الملقن الموجه التقليدي إلى مدير تجربة تعليمية يشرف على الاستخدام الفعال للتقنيات ويقود التفاعل البشري الآلي داخل بيئة الصف. المخرجات التعليمية المتوقعة: وجود نموذج يعمل عن طريق الشات جي بي تي أو الديبسيك أو أي نموذج قادر على تحليل مخرجات الآلة وتقويمها، متمكن من التدخل التحريري اللحظي في نفس اللحظة، يتمتع بمرونة تكييفية مع تغيرات السياق الخاصة بكل حدث. أختم بالنتائج والتوصيات ثم أعرض لكم التجربة بشكل عملي، وسأستطيع أن أتكلم أمامه وهو يترجم كما تترجم الآن الغرفة من القاعة في سماعات الرأس. النتيجة الأولى: الذكاء الاصطناعي لن ينهي وظيفة المترجم الفوري، بل يعيد تشكيلها ضمن نمط تعاوني جديد بين الإنسان والآلة. برامج تعليم الترجمة الفورية الحالية غير مهيئة تقنيا، إذ ما تزال تركز على المهارات التقليدية دون دمج فعال للأدوات الذكية. وهنا نجيب على السؤال: ما الفرق بين الطفل والذكاء الاصطناعي؟ الطفل مع الوقت يكتسب الخبرات ويترجم. الذكاء الاصطناعي هو في عقله الخوارزمي أصبح الآن مهيأ، ينقصه التجربة والتدريب الذي نقوم به. المهارات البشرية لا تزال جوهرية، خصوصا في قضية فهم الانفعالات والنبرة، التعامل مع الغموض الثقافي، إدارة الحوار اللحظي المعقد. غياب تكامل حقيقي بين أقسام الترجمة والتقنيات الحاسوبية في معظم المؤسسات التعليمية، مما يضعف قدرة الطلاب على مواكبة سوق العمل. نحن الآن لسنا في حاجة من وجهة نظر الدراسة إلى مترجم عادي يترجم مجرد الترجمة أو نقل المكافئ فقط، ولكن نريد مترجم يتعامل مع أدوات الذكاء الاصطناعي. التحولات التقنية تحتم إعادة تصميم مناهج الترجمة الفورية لتشمل مهارات ما بعد التحرير اللحظي ومهارات الرقابة اللحظية. التوصيات: إعادة تصميم مناهج تعليم الترجمة الفورية، دمج الوحدات التدريبية التقنية المتخصصة ضمن مساقات الترجمة، بناء شراكات بين كلية الترجمة وكليات الذكاء الاصطناعي، إنشاء بيئات محاكاة تعليمية تعتمد على سيناريوهات حقيقية يتم فيها تشغيل أدوات الذكاء الاصطناعي ال AI، تنمية التفكير النقدي لدى الطلاب بحيث لا يكونوا منفذين حرفيين بل محررين مشاركين في إخراج الحرف، تدريب الأساتذة أنفسهم على أدوات الذكاء الاصطناعي في الترجمة وتمكينهم من قيادة تحول المناهج للاكتفاء برد الفعل، إنشاء برامج أكاديمية تعلم الطلاب هندسة الأوامر. كنا منذ أكثر من 6 أشهر بالضبط نحتاج إلى مترجم يعرف الأكواد C++, Visual Basic. الآن لا نحتاج إلى مترجم، الذكاء الاصطناعي نستطيع أن نتواصل معه بأي لغة، باللغة العربية، باللغة الإنجليزية، باللغة الفرنسية. يتبقى كيف نعطيه الأمر فينفذه كما نريد، هو ما نحن بصدده الآن. وكيف يحول إلى بوت أو إلى ايجنت. قبل أن أختم بالسؤال أعرض على حضراتكم فكرة بسيطة أو بوت تم صناعته سريعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
God's mercy and blessings. نحن الآن في مؤتمر الأرشيف الرابع الدولي بعنوان الترجمة والذكاء الاصطناعي. We are now at the 4th International Archive Conference entitled Translation, and if it is artificial. وهكذا، هل يمكن أن أغير في سلوك هذا المترجم أو أعطيه سياقات مختلفة لترجمة معينة؟ يمكن بهندسة الأوامر باللغة العربية أو باللغة الإنجليزية. تم تحميل البرنامج الآن على 3 لغات، اللغة العربية، الإنجليزية، العبرية. كلما ندرب له كلما يتغير أسلوبه في الترجمات. ويبقى السؤال، هل في يوم من الأيام، وعذرا لزملائي المترجمين الفوريين الآن معنا في القاعة مع هذا العناء الصعب لهم، هل سيأتي يوم ويخرج المترجم الفوري من القاعة إلى الفضاء الرحب؟ هل سيأتي يوم تتغير صورة الترجمة الفورية، فبدلا من أن تكون مسموعة تكون في أوراق أو في شاشات أمامنا نقرأها مباشرة نتيجة الذكاء الاصطناعي والمترجم الفوري يغيرها؟ أخيرا أشكر لكم حسن استماعكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. شكرا جزيلا دكتور هيثم. ننتقل الآن إلى الدكتور محمد الخريسات ووفاء العقاد من جامعة الوصل بدبي للحديث عن أثر الترجمة الآلية في القيمة التداولية للمثل الشعبي الإماراتي. فليتفضلوا مشكورين. ما اشتغل الأرض. يعني نخرج وبعدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة الدكتور عبد الله ماجد آل علي، المدير العام للأرشيف والمكتبة الوطنية. عناية الدكتورة موزة الطنيجي رئيس الجلسة. الباحثون المشاركون والحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعد اللغة بين قوسين اللهجة معادلا مكافئا للهوية، يثبت بها انتساب المرء وبها يعرف، وتنهض بمهمة أرشفة إرث المجتمعات بتسلسل تطوراتها وتقدمها، وذلك من خلال مجموعة من المظاهر الاستعمالية ذات الخصوصية التمييزية كالأمثال والأتباع. فهذه الاستعمالات تعكس واقع المجتمع الذي تمثله على المستوى الفكري والاجتماعي والأخلاقي والتاريخي، إضافة إلى تصويرها لمظاهر النطق وسماته. الأمر الذي يحتم ضرورة الانتباه في أثناء نقلها من لغة إلى أخرى كي تكون صورة المجتمع التي نقلت إلى لغة أخرى كي تكون الصورة دقيقة. من هنا جاءت إشكالية البحث الموسوم بأثر الترجمة الآلية في القيمة التداولية للمثل الشعبي الإماراتي، وطرحت تساؤلات مهمة مثل:
هل تعكس الترجمة الآلية القيم التداولية للمثل الشعبي الإماراتي ببيان مقاصده؟ هل الصورة المقدمة عن طبيعة المجتمع وعاداته في هذه الترجمات مطابقة للواقع؟ ما الإشكالات التي تعيق نجاعة تطبيقات الذكاء الاصطناعي للقيام بهذه المهمة؟ وما المقترحات التي من شأنها رأب الصدع بين الواقع والمأمول؟ حاولت هذه الدراسة، وهي في أساسها مشروع تخرج لابنتي الطالبة وفاء في مرحلة بكالوريوس اللغة العربية وآدابها في جامعة الوصل، جاءت هذه المحاولة لتقديم توصيف للواقع ومحاولة للوقوف على التحديات. أترك المجال الآن لها لتستعرض لنا الدراسة التي نحن بصدد تقديمها. تفضل يا وفاء. بس ما انتقل، لم ينتقل. بسم الله الرحمن الرحيم. يتناول البحث أثر الترجمة الآلية في القيمة التداولية للأمثال الشعبية الإماراتية، ويسعى من خلال ذلك إلى الكشف عن مدى نجاح تطبيقات الترجمة الآلية في المحافظة على القيمة التداولية للمثل الشعبي الإماراتي بعد ترجمته، وسيقف على الإشكاليات الواقعة بين الممارسة الآلية والفضاء التداولي بسياقاتها المختلفة، محاولاً توصيف الصورة بدقة عبر تصنيف هذه الإشكاليات في منطلقات كلية، وتقديم حلول قادرة على رأب الصدع بين قطبي الدراسة بما يقدم المثل الشعبي الإماراتي بصورته الحية في اللغات المختلفة. ثانياً، سنتحدث عن مدونة البحث. فلنستكمل. ثانياً، سنتحدث عن مدونة البحث. لا بد لتحقيق أهداف البحث التي وقفنا عليها من تحديد مدونة قادرة على تقديم صورة دقيقة لواقع آلية الترجمة المثل الشعبي الإماراتي، سواء على مستوى اختيار تطبيقات الترجمة الآلية أو على مستوى الأمثال التي لا بد لنا أن تمثل صورة نابضة للاستعمال اللغوي بتدفقاته الثقافية والاجتماعية والحياتية. لذا وقع الاختيار على هذه التطبيقات. التطبيق الأول تطبيق ريفرسو، الذي يدعم ترجمة النصوص ويشمل مصححاً لغوياً وتطبيقات لأنظمة مختلفة، مع التنويه بأن بعض هذه التراجم قد تفتقر الدلالة. ثانياً ديبل ترانزليتور،
موقع ترجمة دقيق وآمن يتفوق على جوجل، مايكروسوفت وشات جي بي تي، ويعتمد على نماذج لغوية متقدمة وبنية تحتية موثوقة. ثالثاً، مايكروسوفت بينج الذي يعتمد على الترجمة الإحصائية والترجمة العصبية لفهم السياق وتوليد ترجمات دقيقة. رابعاً، ماشين ترانزليشن، وهو موقع يدعم ما يقارب 240 لغة ويستخدم ترجمة عصبية مدعومة بشات جي بي تي بدقة تضاهي الترجمة البشرية. خامساً، ووردوايز AI، مترجم ذكي يوفر ترجمة دقيقة مع تدقيق لغوي وكشف للسرقة الأدبية. سادساً، ياندك ترانزليت الذي يعتمد على ما يسمى بفكرة تكامل API لسهولة الاستخدام في الترجمة. سابعاً، جوجل ترانزليت الذي يعتمد على قاعدة بيانات ضخمة مما تتيح له من ترجمة دقيقة وموثوقة. ثانياً، سيتم التحدث عن الأمثال التي تم اختيارها. قد وقع الاختيار على مجموعة من الأمثال الشعبية الإماراتية التي تعكس لنا الاستعمال اللغوي بتدفقاته المختلفة، إن كانت من الناحية الصوتية أو إن كانت من الناحية التركيبية أو من الناحية الدلالية. فعلى سبيل المثال التحدث عن الناحية الصوتية، فتم استعمال المثل الذي يقول تيتي تيتي مثل ما سرتيتي، أو مثال آخر انثر دجيجك يكثر صديجك. أو من الناحية التركيبية الأمثال التي وصفناها في هذا البحث، إن بغيت تهوش طالع وراك وإن بغيت تتكيرم طالع يمناك، أو إن أيست قنوب الحقانيتين من الحياة يترحمة ما بين الكاف والنون. ومن الناحية الدلالية أيضا، بابيك منه ريح سده واستريح. ثانيا، تموت الدياية وعينها في السبوس. ثالثا، البير اللي تشرب من ماء لا تعق فحصاه. فهذه الأمثال تكشف لنا قيم المجتمع الإماراتي كما رأينا في المثل الذي يقول إن بغيت تهوش طالع وراك وإن بغيت تتكيرم طالع يمناك، الذي يدعو إلى ضرورة التروي والتفكير قبل الإقدام على أي أمر ما، وتعكس طبيعة حياته وتراثه كما رأينا في المثل الذي يقول البير اللي تشرب من حصى لا تعق البير اللي تشرب من ماء لا تعق فحصى، حيث قدم مثالا حيا لمظهر من مظاهر الحياة في المجتمع الإماراتي قديما، وتصور لهجته بمظاهرها الاستعمالية المختلفة كما رأينا في المثل بابيك من ريح سده واستريح، حيث استبدل صوت الجيم بصوت الياء في كلمة ييك. وللكشف عن مشكلات الترجمة الآلية للأمثال الشعبية الإماراتية حددت طريقة المعالجة. فحددت طريقة المعالجة كالآتي: أولاً، يتم اختيار المثل الشعبي الإماراتي الذي يبرز فيه التعلق بالمجتمع الإماراتي. ثانياً، عرضه على المترجم الآلي. ثالثاً، النظر في النص المترجم ومقارنته بالقيمة التداولية التي عمل عليها المشتغلون في الأمثال الشعبية الإماراتية. رابعاً، الكشف عن مدى محافظة الترجمة الآلية على القيمة التداولية للمثل الشعبي الإماراتي. فعلى سبيل المثال، دايم ولا تمحايم، هذا المثل يضرب في أن القليل الدائم خير من أن تظل حائما تنتظر الفرج، فهو يضرب في القناعة والرضا بالقليل عند الحاجة غير المتوفرة. فالتطبيق الأول ريفيرسو ترجمها على أنها دايم أنت تمهايم، تمت الترجمة على أساس الصوت وليس على المعنى، فتمت كتابة الكلمات العربية بأحرف إنجليزية. ثانياً، الموقع ديبل ترانزليتور ترجمها على أنها دايم أور دايم بمعنى 10 سنتات أو 10 سنتات. والتطبيق الثالث مايكروسوفت بينج ترجمها على أنها always and not التامهايم بمعنى دائما وليس التامحايم، فهم كلمة دائما وترجمها وتعامل مع بقية الكلمات معاملة الأسماء فتركها كما هي. رابعاً، machine translation always or never protector بمعنى دائما أو أبدا حاميا، حيث ترجم الحايم بالحامي. خامساً، wordwise AI always or drifting بمعنى دائما أو إنني أنجرف. ومثال آخر على هذا التطبيق جاك وادي عاهن. عاهن اسم مدينة يجري بها السيل بقوة فلا يجب الوقوف أمامها، ويضرب كناية عن التخويف والإنذار من الخطر والهلاك الذي سيحل بك، وأحيانا يضرب بالمزاح والدعابة. التطبيق الأول ريفيرسو ترجمها على أنها جاك فيلي بريست بمعنى كاهن جاك فالي، فالترجمة الحرفية دون فهم المعنى إضافة إلى التغيير في الصيغة والتبديل في ترتيب الكلمات داخل الجملة. التطبيق الثاني ديبل ترانزليتور ترجمها على أنها جاك وادي آهن بالتبديل بين الهمزة والعين. والتطبيق مايكروسوفت بينج ترجمها على نفس الأساس بوضعها جاك وادي آهن بالتبديل بين الهمزة والعين.
أما بالنسبة للتطبيق الرابع وهو WordVice AI، ترجمها على أنها Jack is a valley of a fool، بمعنى جاك واد من الحمقى، حيث أزال المكان وقام بتفسيره على أنه صفة لشيء. إلى أن نصل في مشكلات الترجمة من الناحية الصوتية والدلالية والتركيبية. من المشاكل الصوتية التي ظهرت لدينا بعدم إدراك الصورة الألفونية لفونيم الواحد في اللهجة الإماراتية، حيث لم تدرك تطبيقات الترجمة الآلية أن الجيم في كلمة دجيجك في المثل انثر دجيجك يكثر صديجك هي صورة ألفونية للفونيم القاف، وظنت أن المقصود هو الدجاج وليس الدقيق، فترجمتها على أنها sucker your chicken your friend will increase. إضافة إلى ذلك القلب المكاني في بعض الكلمات، حيث تقوم بعض تطبيقات الترجمة بتقديم أصوات وتأخير بعضها، مثل كلمة يسف في المثل إنما الدنيا كأف أو كسفاف سف أو كخياط خيط كالمخاط كف، عاملتها بعض التطبيقات معاملة سيف بدلا من يسف، وترجم إلى ولكن العالم هو مثل السيف أو السيف أو مثل الخياط الذي خيط كل مكان خيط. ومن المشكلات التركيبية أيضاً تعديل وتركيب جملة المثل، مثل التعديل في المثل الحمد لله الفقر خلاص عندي برنوس وصحين وجلاس. فقد المثل قيمته التداولية عندما ترجم إلى الحمد لله الفقر هو الخلاص، وبذلك انتقل المعنى من كون شكر الله على انتهاء الفقر إلى أن الفقر هو الوحيد الوسيلة للنجاة. Thank God poverty is salvation. I have a bonus healthy and short. ثانياً تعديل تركيب جملة المثل، مثل التعديل في المثل خذ القليل من مال البخيل وذم مطر القليل من مال البخيل هباد، حيث فقد المثل قيمته التداولية عندما ترجم إلى خذ القليل من المال البخيل، وانتقل المعنى من كون البخل صفة للإنسان فجعل البخل صفة للمال عند إضافة للتعريف. والمشكلات الدلالية التي ظهرت أيضاً مثل المثل الذي يقول تموت الدياية وعينها في السبوس، حيث فقد المثل قيمته التداولية عند عدم فهم مصطلحات اللهجة المحلية، فاستعمل مصطلح الدجاجة بنطق اللهجة الإماراتية، مما جعل المترجم يترجمها بشكل خاطئ وقريب من المعرب، ليتم ترجمتها على أنها داية تموت وعينها في السابوس. داية dies with her eye in the سابوس. ثانياً تعديل وتركيب جملة المثل، مثل التعديل في المثل دامها خضراء ما تهيف، حيث فقد المثل قيمته التداولية لعدم فهم كلمة تهيف الدالة على الجفاف، وترجمها على أنها تخيف، طالما أنها خضراء فهي لا تخيف. As long as it's green it doesn't scare. إلى أن نصل في نهاية البحث إلى وضع بعض من الحلول المقترحة. فمن الحلول المقترحة التي تم وضعها أولاً إنشاء قوالب صوتية وبرامج متخصصة لتحليل الأصوات، إضافة إلى الاستعانة بالمترجم البشري المختص باللغة المحلية. ثانياً تدريب المترجم على فهم سياق المعنى بدلاً من ترجمة نص الكلام، وبرمجة خوارزميات المترجم على فهم القواعد والترجمة على أساسها. ثالثاً بناء معجم تحت خوارزميات التعرف على اللهجات المحلية. وإلى هنا أختم معكم، وشكراً لحسن استماعكم. شكرا جزيلا. ننتقل الآن إلى المتحدث الأخير معنا في هذه الجلسة، الأستاذ طارق العليان من مركز أبو ظبي للغة العربية، ليحدثنا عن مستقبل الذكاء الاصطناعي في مجالات الترجمة التحريرية والشفوية وترجمة المؤتمرات. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. السادة الحضور، شكرا جزيلا لانتظاركم كل هذا الوقت. بداية يطيب لي أن أتقدم بجزيل الشكر للأرشيف والمكتبة الوطنية على تنظيم هذا المؤتمر الخامس تحت عنوان مهم وهو الترجمة والذكاء الاصطناعي. اخترت في دراستي أن أتحدث عن مستقبل الترجمة في عصر الذكاء الاصطناعي، خاصة وأن الحديث قد كثر عن هل هي
نهاية لعمل المترجم. هذا المترجم الذي كان جسرا للثقافات عبر نقل الترجمات عبر مر العصور، وما يزال أيضا دوره حاضر. والسؤال الذي يطرح نفسه حاليا: هل الذكاء الاصطناعي سيقصي هذا المترجم أم يعيد تشكيل دوره ويصبح له دور متغير، وتصبح حتى مسماه الوظيفي قد يتغير؟ تشير بعض الدراسات أن المسمى المترجم في السنوات القادمة قد نسمع expert in the loop, not translator ليس مترجم, or human in the loop, الخبير المطلع على الترجمة أو الإنسان المشارك في عملية الترجمة. ونسمع أيضا عن مصطلح consultant linguist أو المستشار اللغوي. ومن ثم فإن قد يتغير مع الوقت مسمى المترجم ويعاد تشكيل دوره، لكنه لن ينتهي. الذكاء الاصطناعي سيكون وسيلة لمساعدته في المستقبل، وستسهم بشكل كبير. التعاون الذي سيكون بين المترجم والآلة سيسهم في عملية ترجمة ستكون أسرع وأكثر دقة. هذا التآزر والتعاون سينعكس بشكل كبير على مجالات الترجمة. وفق الإحصائيات فإن حوالي 76% من سكان العالم يفضلون أن يطالعون المحتوى بلغتهم الأم، في حين أن المحتوى المتوفر على الإنترنت حوالي 60% منه باللغة الإنجليزية. وهنا تكمن أهمية أدوات الذكاء الاصطناعي. أداة مثل جوجل ترانزليتور في الستة أشهر الأخيرة وفي النصف الثاني من العام 2024 قفزت عدد اللغات التي يترجم إليها إلى 260 لغة، وهو عدد ضخم. 110 لغة أضيفت في آخر 6 أشهر من العام 2024. ويترجم، وحسب إحصائيات شركة جوجل فإن هناك 500 مليون مستخدم للخدمة شهريا، مما يعكس حجم الإقبال الهائل الآن على استخدام أدوات الذكاء الاصطناعي. ووفق إحصائيات جوجل كما ذكر الزميل من قبل في الجلسة السابقة أكثر من 100 مليار كلمة، مما يعكس حجم الاستخدام الهائل. موقع أيضا مثل ديبل يستخدمه أكثر من 20 مليون مستخدم شهريا، وهذا الموقع مخصص للدول الأوروبية ويعتبر من أقواها. وفي بعض الدراسات تفوق موقع ديبل على المترجم البشري بنسبة 30%، طبعا في اللغات الأخرى وليس في اللغة العربية تحديدا. ومن هنا يظهر لنا أهمية ظهور هذه الأدوات الذكية التي تتيح لنا التعرف على لغة الآخر وتسهم بشكل كبير في تطور عملية التعليم، في تطور عملية الترجمة. كما ذكر بيل جيتس فإن الذكاء الاصطناعي سيغير كل شيء من حولنا، من التعليم إلى الترجمة إلى طريقة فهمنا للعالم من حولنا. ومن هنا فإن للترجمة واستخدام أدوات الذكاء الاصطناعي أهمية كبيرة في المستقبل، ولن تقصي المترجم، بل ستسهم وستدعمه كثيرا في عملية الترجمة. المترجم الآن يترجم في حدود 3000 كلمة يوميا. طبعا بعض المؤسسات ممكن 2000 كلمة، المترجم في الأمم المتحدة يصل إلى 1600 كلمة للدقة. لكن الترجمة باستخدام أدوات الذكاء الاصطناعي قفزت بحجم إنتاج المترجم البشري الآن من 3000 إلى 8000 كلمة.
وهذا مما يعكس حجم أهمية أدوات الذكاء الاصطناعي. ما نحتاجه في الذكاء الاصطناعي، ما نحتاجه من المترجم أن يتابع التطورات الحاصلة في الذكاء الاصطناعي ويحاول الاستفادة منها. فالآلة لن تقصي، بل قد توفر له الوقت، وسيكون تركيز المترجم في المستقبل على الفوارق الثقافية، سيكون تركيزه أكثر على الصياغة وجودة تحرير النص، خاصة في اللغة العربية. ومن ثم فهو بحاجة إلى متابعة كل ما هو جديد في عالم الترجمة، وكيفية استخدام هذه الأدوات، والمشاركة ليس متابعتها فقط، بل والمشاركة في إيجاد حلول تسهم بشكل كبير في مسألة تطوير أدوات الذكاء الاصطناعي والاستفادة منه. أنتقل إلى جزء آخر في الدراسة وتولى فيه موضوع الذكاء الاصطناعي، أدوات الذكاء الاصطناعي ومدى أهميتها. الذكاء الاصطناعي طبعا أكثر سرعة ودقة، رفعت حصيلة إنتاج المترجم بشكل كبير. هناك أيضا الآلة لا تكل ولا تمل ولا يتم تشتيت ذهنها. فمسألة الأرقام والأسماء قد تكون دقيقة وتساعد المترجم. في هذه الحالة المترجم سيتفرغ إلى الأجزاء الثقافية، إلى الفروق الثقافية، إلى الصياغة. لكن أدوات الذكاء الاصطناعي ستوفر عليه وقت كبير. طبعا الذكاء الاصطناعي أيضا مفيد جدا في عملية تقليل التكلفة. كورسيرا عندما بدأت ترجمة الكورسات الخاصة بها، تكلفة ترجمة الكورس في كورسيرا كان بيكلف حوالي $10,000. الآن مع استخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي وصل إلى $25. فخفض التكلفة دفع الشركات إلى الاعتماد بشكل كبير على مسألة استخدام أدوات الذكاء الاصطناعي، لأنه يسرع عملية الترجمة وفي نفس الوقت موفر جدا للتكلفة. هناك اتساق عندما يترجم نص، المترجم نفسه البشري ممكن مع الوقت، أو إذا عمل على كتاب معين وبعد كده تركه لمدة أسبوعين 3 وعاد ليترجم مرة ثانية، قد يترجم بأسلوب مختلف. ولكن الآلة هناك اتساق ودقة في تكرار المصطلحات. ما نحتاجه هو تدريب تلك الآلات على اللغة العربية، محاولة الاستفادة منها، ونحاول أن يحاول المترجم متابعة كل ما هو جديد في هذا الإطار، وأن يكون هناك تعاون كبير بين المؤسسات ومراكز البحوث العلمية والجامعات في تطوير وإنشاء منصات رقمية تحتوي على إنتاجنا وإبداعنا. معظم التطور الحاصل في الذكاء الاصطناعي بلغات أخرى، لكن اللغة العربية أمامها فرصة كبيرة. عدد الناطقين بها أكثر من 400 مليون شخص في الوقت الحالي. العدد قد يتضاعف في 2050 إلى نحو 750 مليون. هذا العدد الضخم يحتاج إلى استثمار كبير في هذا المجال. فمن لا يستخدم الذكاء الاصطناعي ستقصيه الآلة، والآلة لن تقضي على الإنسان. سيظل المترجم له الأهمية الكبرى، هو الذي سيحدد وهو الذي سيوجه، ولكن علينا أن نستفيد بشكل كبير من هذه الأدوات المهمة. فالذكاء الاصطناعي كما قال ستيفن هوكينج هو أعظم اختراع في تاريخ البشرية، ولكن قد يكون آخرها إن لم نحسن توجيهه. فلابد طبعا الانعكاسات التي ستكون على استخدام الذكاء الاصطناعي في الأشياء الأخرى والمجالات الأخرى الاقتصادية والسياسية سيكون لها انعكاس بشكل آخر على تطوير أيضا في المجال الثقافي والمجال الإبداعي.
أود أيضا أن أشير إلى مسألة استخدام أدوات الذكاء الاصطناعي في المؤتمرات. أصبحت طبعا مهمة جدا، لدينا عشرات بل مئات من جنسيات مختلفة، وتوفير مترجمين بشريين في وقت واحد قد يكون من الصعب، وبالتالي فأصبح وجود هذه الأدوات مهمة جدا. لاحظنا في القمة العالمية للحكومات في دبي النسخة الأخيرة كان هناك استخدام لأدوات الذكاء الاصطناعي، فهي مهمة جدا وشريك للإنسان في عملية. لن تقصي المترجم الفوري، لأن طبعا الترجمة الفورية حساسة خاصة في مجال الترجمة السياسية، وطبعا الأمثلة كثيرة على الأخطاء قد تؤدي إلى نشوب نزاعات. يعني أذكر مثال بسيط، في العام 2009 عندما أهدت وزيرة الخارجية الأمريكية هيلاري كلينتون سيرجي لافروف نظيرها الروسي هدية، وكان مكتوب عليها ريست. فريست بمعنى إعادة ضبط العلاقات أو نفتح صفحة جديدة. الترجمة الآلية ترجمتها إعادة تشغيل، فكلمة إعادة تشغيل تستخدم في الكمبيوتر أو كده. فحتى الصحافة الروسية تندرت على هذه الترجمة وأثرت بشكل ما على العلاقات. وبالتالي لا يمكن أن نستغني عن المترجم الفوري. المترجم الفوري سيكون موجود وحاضر بقوة، ولكن هناك برامج وتطبيقات تساعده بشكل كبير. أدوات الذكاء الاصطناعي مهمة جدا، أصبحت تستخدم بشكل كبير أيضا في مجال المال والأعمال، وهناك تطبيقات ترافيس تاتش وبوكيت توك. كل هذه التطبيقات أصبحت تستخدم بشدة في الغرب، لأنها توفر للمسافر والسائح عندما تزور فندق ما أو تكون في مطعم وتطلع على قائمة الطعام، في هذا الوقت لن يكون معك مترجم. فهذه الأدوات والتطبيقات أصبحت تتيح. أدوات الذكاء الاصطناعي هي مهمة وهي مفيدة جدا للمستخدم ومفيدة أيضا للمترجم، وستسهم بشكل كبير في عملية الترجمة. في الصباح أشار الدكتور رضوان إلى كتاب بوب وور الحرب. هذا الكتاب ترجم خلال 2 أو 3 باستخدام الذكاء الاصطناعي. فطبعا احنا أي مسؤول هيكون مسؤول في جهة سياسية أو جهة إعلامية ويحتاج إلى نقل هذه المعرفة خلال يوم أو يومين، كيف سيحصل عليها من مترجم بشري؟ وفي حال دخل أكثر من مترجم للعمل على الكتاب هيكون هناك طبعا أساليب مختلفة للترجمة. هنا إن عمل شيء زي مثل استخدام أدوات الذكاء الاصطناعي، هنا سيتفرغ المترجم لضبط النص، قد يسرع له النص. لا أدعو طبعا إلى الاعتماد بشكل كبير عليها، ولكن أذكر أن لها محاسن ويجب أن نستفيد منها. هذه الأدوات جاءت لتشكل إضافة للمترجم البشري، نتمنى أن يستخدمها. لغتنا العربية بإرثها الثقافي وتاريخها الحضاري واتساعها الجغرافي قادرة أن نريد أن تكون جزء من هذا التطور الحاصل، وأن نستثمر فيها بشدة، وأن حتى تصبح لغتنا ذاكرة رقمية لا مجرد ذكرى في المستقبل. شكرا لحسن استماعكم وأسف للإطالة. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا للمشاركين في هذه الجلسة. شكرا للحضور الكريم. نبدأ الآن بتكريم المشاركين في هذه الجلسة مع المتحدث الأول الدكتورة هدى الشامسي. المتحدث الثاني الدكتور هيثم زينهم.
المتحدث الثالث الدكتور محمد الخريسات. الطالبة وفاء العقاد. وأخيرا الأستاذ طارق العليان. نشكر الدكتورة موزة الطنيجي والمتحدثين في الجلسة، ونشكر الجمهور الكريم وجميع الحضور والضيوف الأعزاء. وبهذا نختتم فعاليات اليوم الأول من المؤتمر، آملين أن نلقاكم غدا في 10 صباحا لحضور الجلسة الأولى من المؤتمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.